الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم مع انطلاقة أول أشواطنا الصباحية لهذا اليوم، وينطلق في هذه اللحظات في هذا اليوم الأحد الأول من شهر ديسمبر من عام 2019 أول أشواط الحقائق لفترتنا الصباحية لهذا اليوم. أشواط عامة مفتوحة للجميع، نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. انطلق مشاهدينا الكرام قبل قليل هذا الشوط الأول الرئيسي، وجائزة عينية قيمة بانتظار الفائزين بالمراكز الأولى، إضافة إلى الجائزة العينية المقدمة للمركز الأول، وهي سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي بانتظار الفائزة بالمركز الأول، وجوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. مشاهدينا الأعزاء، ينطلق هذا الشوط بمشاركة 31 بكرة حاضرة ومتواجدة، هدفا وطمعا في انتزاع الجائزة العينية القيمة، إضافة إلى الناموس في ثاني أيام مهرجان المؤسس. وبرنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن 22 شوط، وهذا هو أولها ومقدمة الشوط. ومن تحتل المركز الأول على الهواء مباشرة طواري لسالم بن محمد بن سالم بن حنزاب، خطفت المقدمة، خطفت الصدارة. دور المركز الثاني تصل اجتياح، تعود ملكيتها لراشد بن محمد الزقيبة. دور المركز الثالث، ومن تتدخل من الجانب الآخر وصلت سرابة لجابر بن هادي بن سالم العذبة، بينما دور المركز الرابع، ومن تتقدم بلشة يا بلشة حمد بن راشد بن محمد آل زبدان، بينما المركز الخامس الانطلاق من رشيدة سالم بن سعيد بن قطامي. هذا هو نداءنا الأول مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم في هذا المهرجان الذي استعد له ملاك الهجن استعداد كامل، هدفا وطمعا في انتزاع الجوائز العينية المقدمة، إضافة إلى الناموس. حلم الجميع، مطمح كل المضمرين. الله يا سلام! وموعد أشواط الرموز في هذا المساء، الرموز الفضية بانتظار المشاركين في ظهيرة هذا اليوم. ولكن نعود مشاهدينا الأعزاء إلى معركة هذا الشوط الأول الصباحي. لمن الناموس بن قطامي شعاره يتسلل، بن حنزاب ما زال صامد شعاره مع طواري. من تعلن حالة الطواري مع انتصاف المسافة في هذه اللحظات. طواري ما زالت على المركز الأول، ولكن حصل دخول في هذه اللحظات من رشيدة. من تتقدم رشيدة، من تتسلل لتنتزع المركز الأول، تعود ملكيتها لسالم بن سعيد بن محمد بن قطامي. يتابعها في التسيير هادي بن سالم بن قطامي وسعيد بن سالم بن قطامي، بينما طواري سالم بن محمد بن حنزاب على المركز الثاني. دور اجتياح على المركز الثالث لراشد بن محمد الزقيبة. حصل دخول من سرابة لجابر بن هادي بن سالم العذبة، أيضا المركز الخامس تتقدم فيه بلشة لحمد بن راشد بن شابل، ولكن حصل دخول وانطلاق قوي. فرحة يا فرحة، سالم بن علي بن تخيل تتسلل إلى المركز الرابع في هذه اللحظات. بن دلوان يتقدم شعاره ليخطف المركز الثالث مع فرحة، ولكن ما زالت المقدمة مع بن قطامي. اقتربنا من النيسان بترول ستيشن يا مضمرين، 1200 متر عن خط النهاية عن السيارة النيسان بترول ستيشن. بن قطامي فرحة بن دلوان تخطف المركز الأول، ولكن حصل دخول وتسلل من شعار بشريدة العزوم. سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة خطفت المقدمة، خطفت الصدارة في هذه اللحظات. طواري تقدمت مع بن حنزاب، وأيضا من الجانب الآخر من تتقدم وتتحرك سرابة لجابر بن هادي بن سالم. النيسان بترول يا مضمرين بالانتظار، النيسان بترول. الله يا فرحة بن دلوان، سلالة فرحة تسيطر اليوم على المركز الأول. 800 متر الأخيرة هذه السلالة العريقة مع المركز الأول. شافت النيسان بترول الستيشن، شافت النيسان. الله
الله الله يا سلام، أو تنطلق في هذه اللحظات العزوم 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 العزوم. سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة مع المركز الأول، مع صدارة الشوط، مع النيسان بترول الستيشن، مع أول أشواطنا الصباحية. العزوم بكل عزم بكل حزم تنتزع المركز الأول، تنتزع صدارة الشوط. يا سلام يا العزوم، يا سلام يا العزوم. العزوم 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 تفتتح أشواط الفترة الصباحية اليوم بهذا العرض المذهل، بهذا العرض المذهل. أذهلت الجميع ما شاء الله تبارك الله على انطلاقة العزوم. الله السبوق يا راعي العزوم، تريح أعصابك. هذه العزوم مع بن رشدان اليوم تنتزع المركز الأول، تنتزع صدارة الشوط. سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة، سلام يا العزوم، سلام سلام. النيسان بترول الستيشن والسويق تنتزع العزوم. تهانينا والناموس لمالكها سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة. تهانينا والناموس على هذا الناموس وعلى هذا الفوز المستحق. المركز الثاني سرابة جابر بن هادي من سالم العذبة. المركز الثالث المدينة لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. المركز الرابع فرحة سالم بن علي بن تخيل بن دلوان. المركز الخامس مغثة عبد الله بن زيد بن متعب الجباري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، والشوط الاول الرئيسي وجائزة النيسان بترول ستيشن تذهب الى مالك العزوم. هذه العزوم قطعت المسافة في توقيت مميز 5 دقائق 53 ثانية 93 جزء من الثانية. وسلام يا العزوم، سلام. تهانينا لمالك العزوم سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق وعلى هذا العرض الممتاز الصباحي من العزوم. المركز الثاني وصلت فيه سرابة، قطعت المسافة في 5 دقائق 58 ثانية 22 جزء من الثانية. التهاني والناموس لجابر بن هادي بن سالم العذبة. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث المدينة، قطعت المسافة في 5 دقائق 58 ثانية 54 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك المدينة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، ويستعد الشوط الأول الرئيسي للانطلاقة، وجائزة عينية مقدمة سيارة بانتظار الفائز بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة. أتمنى التوفيق للجميع، وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي معلقا على هذا الشوط الرئيسي. بسم الله الرحمن الرحيم. أشكر زميلي محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم في هذا اليوم، يوم الأحد، ثاني أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. هذا اليوم الأول من ديسمبر 2019، حيث ننطلق مع سن الصغار، وأيضا اليوم الثاني الخاص بسن الحقائق. نتابع هذه الانطلاقة الموفقة إن شاء الله لشوط رئيسي أول في فترتنا الصباحية. له جائزة سيارة عبارة عن سيارة تويوتا لاند كروزر بيك أب للفائز بالمركز الأول، كما أسلف زميلي محمد بن بريك. جوائز نقدية قيمة في هذا المهرجان والعرس التراثي الكبير الذي يحتضنه ميدان التحدي، درة ميادين الخليج. على بركة الله ننطلق ونسير مع شوطنا الأول الخاص بالقعدان. نبدأ بإعلان المراكز الخمسة الأولى. المركز الأول شعار الصعاق على المركز الأول. مشعل في مقدمة الشوط، مشعل لمتعب بن علي بن محمد الصعاق المري على المركز الأول. المركز الثاني مبدع على المركز الثاني. شعار الزبداني على المركز الثاني ينطلق بشعار سالم بن فهيد بن براك الزبداني. المركز الثالث
على المركز الثالث شعار سعيد بن راشد الزعبي، على المركز الثالث ينطلق ويندفع في هذا المسار جزيل عبد الله بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح. على المركز الثالث المركز الرابع الحصيني. على المركز الرابع تعود ملكيته للسيد سيف بن محمد بن دايل الجفالي النعيمي ومشوش. على المركز الخامس بالشعار السيد صالح بن راشد بن صالح الدعبة النابت. هذا النداء الاول، شوطنا الرئيسي، الشوط الاول في صبيحة هذا اليوم ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير. لمن ناموس الشوط في هذا الصباح. اول الاشواط الصباحية الرئيسية طبعا في الفترة الصباحية، ولكن الفترة المسائية غير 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 يا اخواني. اشواط الرموز في الفترة المسائية ان شاء الله في تمام الساعة 1 بعد ظهر اليوم سنتابع اشواط الرموز، ولكن الاشواط الصباحية لها نكهة خاصة، لها ناموس غير، خصوصا الاشواط في هذه المهرجانات الكبيرة التي تحتضنها ويحتضنها ميدان التحدي وتحتضنها ايضا منطقة الشحانية، المنطقة الجميلة، المنطقة الرائعة. يا سلام، 4 كيلومترات راحت سريعا مع هذه السبك، مع هذه الاصايل، مع هذه السبك والشعارات الحاضرة من ابناء الخليج. نرحب بكل ابناء الخليج الحاضرين معنا في هذا الموسم تحديدا 2019. الشحانية غير، احتضانها غير. يا سلام، مشعل على المركز الاول، مشعل بشعار الصعاق على مقدمة الشوط، واثق الخطى يمشي ويسير في طريق الناموس. الى اين يا الصعاق؟ الى اين انت ذاهب في هذا الصباح؟ الى الناموس، الى زعفران له نكهة خاصة ايضا في هذا المهرجان. يا له من ناموس يا الصعاق، يا له من ناموس. لكم بن قطامي قادم، والزعبي قادم، وحمد بن جار الله البريدي قادم. يا سلام، جلمود قادم ايضا، جلمود قادم. وقادما في هذا المسار المنعوت سعود بن سلطان بن مبارك ال سند الهاجري قادم مع المنعوت. لكن نعود الى شعار الصعاق على المركز الاول مع مشعل على مقدمة الشوط في المركز الاول في الصدارة. المنعوت قادم. يا سلام، وهنا يتقدم جلمود على المركز الثاني، يا سلام. روح يا راعي مشعل، وشوباش قادم، وهنا يتقدم المنعوت. يا سلام، دخن الشوط، ولع الشوط، ولع الشوط، ويتقدم شوباش في اللحظات الأخيرة، وجلمود من الجانب الآخر. الناموس لمن يا سلام، الناموس مع جلمود. شوباش يحاول، المنعوت قادم، اللحظات الأخيرة، اللحظات الحاسمة. جلمود. جود مورنينج يا راعي جلمود، جود مورنينج. علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم الهاجري يحقق ناموس الشوط الأول الرئيسي بعد هذا العراك وبعد هذا النزاع مع هذا الصباح الجميل. يحقق ناموس والأروع مالك جلمود علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري. تهانينا والناموس على فوز جلمود بالمركز الأول وحصوله على السيارة. المركز الثاني شوباش حفيظ بن حمد بن عبد الله البعلص المري. المركز الثالث
المنعوت لسعود بن سلطان بن مبارك آل سند الهاجري. المركز الرابع، خلوني أعطي المراكز الخمسة الأولى. المركز الرابع شاهين محمد بن سعيد بن محمد بن قطام المري. المركز الخامس وصل المستشار محمد بن علي بن حمد بن علي المري. تهانينا والناموس. هذه لحظات الناموس ولحظات المعركة الطاحنة في شوطنا رئيسي في هذا الصباح. يحقق جلمود ناموس هذا الشوط بشعار علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية 16 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز، فوز جلمود بالمركز الأول حصوله على السيارة. المركز الثاني شوباش حقق المركز الثاني وصيفا في شوطنا الرئيسي 5 دقائق 57 ثانية 56 جزء من الثانية. تهنئة لمالك شوباش حفيظ بن حمد بن عبد الله البعلص المري. تهانينا والناموس. المركز الثالث المنعوت بالمركز الثالث للسيد سعود بن سلطان بن مبارك آل سند الهاجري، أيضا حقق ناموس في هذا الصباح وحل بالمركز الثالث. توقيته الزمني كما تتابعون على الهواء مباشرة 5 دقائق 58 ثانية. تهانينا والناموس لكل الفائزين. تهانينا والناموس لمالك جلمود علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري على تحقيق ناموس الشوط الرئيسي الأول في صباح هذا اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركات. انطلاقة شوطنا الثالث للحقائق الإبكار ومن مسافة 4 كيلومترات في هنا في ميدان التحدي، في ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. متابعينا الكرام، أتقدم مباشرة مع المركز الأول. المركز الأول من تتقدم الغزيل عبد المحسن بن حزام بن ديلة، من يقدم لنا الغزيل على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني وصلت مذخورة مع المركز الثاني مذخورة علي بن مسفر بن محمد الجربوعي، من يتقدم مع مذخورة على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات، وصلت في ثالث الأسماء. تنطلق مع المركز الثاني شدا راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري، من يقدم لنا شدا في هذه اللحظات على ثالث الأسماء. المركز الرابع تتقدم على رابع الأسماء، تصل محبة مع المركز الرابع محمد بن بخيت بن برقان، من يقدم لنا محبة، من يتقدم مع محبة من المركز الرابع إلى المركز الثالث. الله يا محبة. المركز الخامس وصلت نوضة يا نوضة، تنطلق نوضة على خامس الأسماء بشعار سعيد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري، من يقدم لنا نوضة في هذه اللحظات مع المركز الخامس. ولكن شوف التغيير من قبل الحذرة صالح بن حمد بن مبارك آل نابت المري، من يقدم لنا الحذرة، من تتدخل إلى المراكز الخمسة. هكذا كانت النتيجة. متابعينا مشاهدينا الكرام، للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الغزيل مع المركز الأول، مع الصدارة ومع الريادة. الله يا الغزيل عبد المحسن بن حزام بن ديلة، من يقدم لنا الغزيل على أول التحديات. المركز الثاني وصلت في هذه اللحظات شدا مع المركز الثاني، شدا يا الجربوعي، شدا راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري، من يتقدم مع المركز الثاني مقدما لنا شدا في هذه اللحظات. المركز الثالث وصلت الحذرة
الحذرة وحذاري يا راعي الحذرة. الله يا الحذرة. صالح بن حمد بن مبارك آل نابت المري ينطلق ويتقدم في ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل محبة، تتقدم محبة، تتواصل محبة. محمد بن بخيت بن برقان الله يا محبة تتقدم على رابع الأسماء. وصلت في هذه اللحظات على رابع الأسماء وعلى رابع التحديات. المركز الخامس تتقدم شدا مع المركز الخامس. شدا على خامس الأسماء أو شقرة عبد الله بن راشد بن محمد الزقيب المري يتقدم مع شقرة في هذه اللحظات. ولكن متابعين الأعزاء أعود مع الغزيل، أعود مع المركز الأول. الغزيل لا زالت متحكمة بهذا المسار الكبير. الله الله الله. عبد المحسن بن حزام بن ديله المري يقدم لنا الغزيل على أول الأسماء، على أول التحديات. حافظي على هذا المركز، حافظ على هذا المركز يا بن ديلة. الكيلومتر الأخير، الكيلو الأخير، الكيلو الخطير. وصلت في هذه اللحظات، وصلت شدا يا شدا يا شدا. راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري يتقدم مع شدا على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت الحذرة، وصلت الحذرة. صالح بن حمد بن مبارك آل نابت المري. وتصل في هذه اللحظات شواهين علي بن هادي بن سالم العذبة المري مع رابع الأسماء وشعار بن برقان على خامس التحديات. ولكن أعود مع الغزيل، أعود مع الغزيل، أعود مع هذا العرض الكبير، مع هذا العرض المثير، مع هذا العرض الخطير. يتقدم عبد المحسن بن حزام بن ديلة ما شاء الله، ما شاء الله وتبارك الرحمن على هذا الأداء الكبير، على هذا الأداء المثير من قبل الغزيل. من تتقدم مع الناموس والانتصار. الله يا الغزيل. انطلقت مع المركز الأول، انطلقت مع الناموس، انطلقت مع الانتصار. عبد المحسن بن حزام بن ديله المري. سلام يا الغزيل، سلام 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 سلام. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت شدا راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري. المركز الثالث كرارة مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي. المركز الرابع الحذرة صالح بن حمد بن مبارك آل نابت المري. المركز الخامس محبة محمد بن بخيت بن برقان. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك الغزيل عبد المحسن بن حزام بن ديلة المري على هذا الفوز وعلى هذا العرض الكبير، العرض المثير. من قدمته لنا الغزيل في هذه اللحظات. التوقيت الزمني 5 دقائق 55 ثانية 36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا بن ديلة على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت في ثاني الأسماء شدا راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري. توقيتها الزمني توقيت شدا. من حققت المركز الثاني بشعار راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري 6 دقائق ثانيتين 22 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث كرارة من حققت المركز الثالث بشعار مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي 6 دقائق 3 ثواني 52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم
في انطلاقات ثاني أيام هذا المهرجان، مهرجان المؤسس وانطلاقات سن الحقائق. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق قبل لحظات شوطنا الرابع، شوط خاص بالقعدان. نبدأ مع هذه الانطلاقة لنتابع الأسماء المتواجدة والباحثة عن الفوز والانتصار. أبدأ بالبداية وتابع الجاوي على الصدارة لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي من يتقدم في أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول من سراب مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة يتقدم مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصول من معاند راشد بن عامر بن محمد الكعبي، بينما أتابع القادم مع رابع الأسماء يصل أدهم علي بن صالح بن هزاع بن حمد العذبة مع رابع الأسماء. وخامسا أتابع شعار الصعاق من الجانب الآخر يصل الفاتن راشد بن علي بن محمد الصعاق. هذه الأسماء الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط وهذا التحدي. الله يا الأسماء، والله يا الانطلاقات القوية نشهدها في هذه الأيام هنا على أرضية ميدان الشحانية. أعود هناك مع البداية مع شعار البريدي يقدم الجاوي على الصدارة. حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي يتقدم مع الجاوي، ينطلق بالصدارة، ينطلق بناموس هذا الشوط. ولكن أتابع شعار بن نايفة يتواجد في هذه اللحظات. وصول مشاهدينا الكرام من الشقب القادم مع ثاني المراكز أحمد بن سلمان بن عبد الله المنصوري يتقدم مع الشقب مع ثاني المراكز، بينما أتابع القادم معاند راشد بن عامر الكعبي مع ثالث الأسماء. رابع المراكز هنا الصعاق يقدم الفاتن، الفاتن يصل يتقدم مع رابع المراكز راشد بن علي بن محمد الصعاق المري. خامس الأسماء أتابع الشعارات المتواجدة والقادمة في هذا الانطلاق. وصول من أدهم علي بن صالح بن هزاع العذبة يتقدم مع خامس المراكز. مشاهدينا متابعينا الكرام، الله يا الأسماء، بدأنا بالاقتراب 1200. الله يا البريدي، ركز وتابع مع الجاوي على مقدمة الشوط. الجاوي لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. بدأنا بالاقتراب يا أبو جار الله، ركز وتابع هذا التقدم والانطلاق. ولكن الأسماء قادمة هنا معاند وهناك وصول من الشقب. الله يا الشقب لأحمد بن سلمان بن عبد الله المنصوري، وهنا معاند راشد بن عامر بن محمد الكعبي. والصعاق يقدم الفاتن. وصل أدهم علي بن صالح بن هزاع العذبة والقادم في هذه اللحظات. الله الأسماء، وصلت إلى أسماء شاهين صالح بن حمد بن مبارك النابت يتقدم في هذه اللحظات. هنا ثمين سعيد بن محمد بن سعيد بن قطامي بدأ أيضا بالوصول، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة إلى شاهين يغير على الصدارة. صالح بن حمد بن مبارك النابت يتقدم مع انطلاقة شاهين على الصدارة، شاهين على مقدمة الشوط مع اللحظات الأخيرة. الله شاهين مع البداية، ولكن شوف القادم، شوف الأسماء، شوف التقدم. أدهم قادم يغير مع الصدارة. علي بن صالح بن هزاع العذبة ينطلق بناموس هذا الشوط. الفاتن الصعاق قادم مع هذه اللحظات. وصول من فواز صالح بن طالب بن عقيل. ولكن أعود مع البداية مع أدهم الناموس. اللحظات الأخيرة مع أدهم يحصل بناموس هذا الشوط. أدهم علي بن صالح بن هزاع العذبة من يفوز، من ينتصر في هذا الشوط. ثاني المراكز وصل الفاتن، وصل في ثاني المراكز الفاتن لراشد بن علي بن محمد الصعاق المري. وثالث المراكز
كان الوصول من شجاع راشد بن سعد بن سلطان المسيفري. ورابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام فواز لطالب بن صالح بن طالب بن عقيل النابت. ورابع أو خامس المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من شاهين صالح بن حمد بن مبارك النابت. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول أدهم إلى خط النهاية 6 دقائق 3 ثواني 59 جزء من الثانية الثانية لعلي بن صالح بن هزاع بن حمد العذبة على هذا الفوز والانتصار. الفاتن وصل في المركز الثاني ب6 دقائق 3 ثواني 97 جزء من الثانية الثانية لراشد بن علي بن محمد الصعاق المري. ثالث المراكز كان الوصول من شجاع ب6 دقائق 4 ثواني 15 جزء من الثانية الثانية لمالك الشجاع راشد بن سعد بن سلطان المسيفري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. أجدد لكم التحية مرة أخرى بانطلاقة الشوط الخامس لفئات الحقائق بكار، ينطلق من مسافة 4 كيلومترات حاملا بطياته هذه الشعارات المميزة المنطلقة المتواجدة في هذا التحدي ضمن فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثرى بثاني أيام هذا المهرجان. نتواصل مع هذه الأعداد الهائلة التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار. نبدأ بعد المراكز. أول المراكز تتواجد بهذه الاندفاع الصعايب لمشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بشريدة، يتواجد مع الصدارة يقدم لنا صعايب على المركز الأول، بينما المركز الثاني وتابع القادمة تاريخ لعلي بن بخيت بن عويضة بن هلال العذبة منطلق مع تاريخ على المركز الثاني متواجدة تاريخ في هذا التحدي. بينما المركز الثالث نتابع القادمة جمرة لصالح بن علي بن محمد بن مثيب النابت، يتواجد مع جمرة التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني. المركز الثالث القادمة تعزيز ناصر بن محمد بن راشد الدوسري، يتواجد مع تعزيز على المركز الثالث. المركز الرابع تاريخ متواجدة في هذا التحدي مع المرتبة الرابعة. بينما المركز الخامس نتابع ونشاهد الأسماء المتواجدة في هذا التحدي زعفران لمحمد بن سعيد بن محمد الخيرين. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة بأول نداء. أتممت على ما سمعكم بالوفاء والتمام. نتابع هذه المنافسة الجميلة والمميزة مع هذه الشعارات الكبيرة التي دائما تتواجد في هذه المحافل الرئيسية وبهذا المهرجان الكبير والمميز في هذا العالم الساحر في هذه الرياضة الجميلة. نتابع الشعارات، نتابع الأسماء المنطلقة والمتواجدة في موقع التحدي والمنافسة. نتابع البداية، نعود مباشرة مع صدارة الشوط. نعود مع البداية، هنالك صعايب تغرد وحيدة خارج السرب، هناك تنفرد في مقدمة هذا الشوط بقيادة مشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بشريدة. هناك ينفرد في مقدمة الشوط، يحافظ يسيطر على زمام الأمور. بينما المركز الثاني الامبراطور غادم وحاضر ومتواجد مع شور محمد بن علي بن حمد بن قريع المري، يشارك في هذا التحدي مع شور على المركز الثاني. نتابع المركز الثالث القادمة جمرة لصالح بن علي بن محمد بن مثيب النابت، يتقدم مشاركة مع جمرة. بينما المركز الرابع الدوسري يتواجد مع تعزيز ناصر بن محمد بن راشد الدوسري. بينما المركز الخامس نتابع مذهلة مع مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة الهاجري، يشارك في هذا التحدي، يتواجد بهذه المنافسة. هذه نتيجة للخمس نجوم المنطلقة المتواجدة في موقع التحدي والمنافسة المنطلقة في صدارة هذا الشوط. ولكن
ولكن هنالك صعايب في المقدمة ما زالت تحافظ، ما زالت تسيطر مع الكيلو متر الأخير والخطير يا أبو شريدة، الكيلو الذي يفصلك عن خط النهاية وعن ناموس هذا الشوط. أبو شريدة ما زال منفرد، ما زال مندفع مع الصدارة بتواجد صعايب المتواجدة على صدارة الشوط. مشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود. أبو شريدة بدأ يشعل فتيل المنافسة في هذا التحدي، في هذه المنافسة المميزة، ولكن الامبراطور غادم وحاضر في هذا التحدي بتواجد شور القادمة بشعار الامبراطور محمد بن علي بن حمد بن قريع المري، يتواجد في هذه المنافسة، في هذا التحدي الكبير، في هذا المهرجان المميز التي نتابع به هذه الاصايل التي تتنافس من اجل النواميس. شور وصعايب على المركز الاول، ولكن شور الامبراطور هنا تتسلل الى البداية والى التحدي باحث عن الناموس بدون اوامر وبدون تحريكات. شور تقترب من الانجاز، شور تقترب من هذا الانتصار بدون اوامر وبدون تحريكات. محمد بن علي بن حمد بن علي بن قريع المري يسيطر على زمام الامور، ينفرد في مقدمة هذا الشوط مع هذا الاداء الجميل والمميز في هذا التحدي الجميل. شور تنتزع الناموس، تحقق هذا الانتصار. الله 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 الله، بسم الله ما شاء الله، اسم تفوق وانتصر مع اللحظات الاخيره. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن حمد بن قريع المري على فوز شور وتحقيقه للانجاز. المركز الثاني صعايب لمشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود. أبو شريدة المركز الثالث. المركز الثالث جمرة لصالح بن علي بن محمد بن مثيب. المركز الرابع شقة لناصر بن سعود بن حمود بن شافي آل شافي. المركز الخامس دروع لطالب بن صالح بن طالب بن عقيل. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة والتحدي في هذا التحدي الكبير. فكانت شور حاضرة 6 دقائق 4 ثواني 95 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن حمد بن قريع المري على فوز شور وتحقيقها لهذا الانجاز والانتصار. المركز الثاني صعايب 6 دقائق 6 ثواني 27 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمشعل بن جار الله بن سالم بن مسعود بن شريدة على فوز صعايب في المركز الثاني. المركز الثالث جمرة 6 دقائق 8 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لصالح بن علي بن محمد بن مثيب النابت على فوز جمرة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط السادس والمخصص للحقائق القعدان والمسافة 4 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط والشوط السادس. نتابع في هذه الفترة الصباحية ونتابع هنا هذه الأشواط أيضا لسن الحقائق والمقدمة والصدارة مع المراكز الأولى المتقدمة الجذاب. هناك على مقدمة الشوط مع حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني أيضا هناك الجذاب والجذاب على مقدمة الشوط، بينما المركز الثاني لفرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري أيضا بقيادة سعيد بن سالم بن قطامي وعبد الهادي. بينما المركز الرابع أو المركز الثالث في هذه اللحظات نتابع وإياكم هذه الأسماء المنطلقة والمندفعة هنا في هذا الشوط. كما تشاهدون التغيير اللي حصل من أيضا الجذاب لفرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري. بينما المركز الثالث نتابع هناك المركز الثالث اللي وصل أيضا على ثالث المراكز. نتابع شعار بن ذروة اللي قادم في هذه اللحظات. هناك شعار فهد بن هادي بن ذروة أيضا قادم مع المركز الثالث مندفع في هذه اللحظات. نتابع وإياكم هنا أسماء جديدة ودخول آخر. نتابع هنا اسم انطلق في هذه اللحظات اللي هو شاهين لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد أيضا ما يغير على المركز الثالث إلى
إلى المركز الثاني في طريقه إلى مقدمة الشوط، وشعار أريدو أيضا هناك في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات، نتابع هنا الأسماء المنطلقة، نتابع هناك التحديات. بينما أرى اللي أيضا قادم هناك من الجانب الأيمن الباز عبد الرحمن بن محمد بن حمد بن عبدان المري من الجانب الأيمن. نتابع في هذه اللحظات، ينطلق ويندفع في هذه اللحظات المركز الرابع. نتابع المركز الرابع اللي قادم بلاغ لصالح بن حمد القمرة النابت المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات صاحب المركز الخامس اللي وصل ايضا هنا في هذه اللحظات المركز الخامس شاهين لناصر بن علي بن نجم المري هنا في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، ونعود إلى التغيير اللي جرى وطرى في هذه اللحظات مع شاهين اللي على مقدمة الشوط مع انتصاف المسافة. شاهين لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد هنا في مقدمة الشوط، في المقدمة وفي الصدارة، ينطلق مع انتصاف المسافة. يا سلام مع هذا الاندفاع في المركز الأول، منطلق ومندفع. نتابع عبر شاشة قناة الريان الفضائية. الله يا سلام يا سلام في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. يا سلام مع هذا الأداء والتحدي القوي على المركز الأول. شاهين لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد على المركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني. واللي على المركز الثاني نتابع الجذاب فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري. والمركز الثالث نتابع هناك هذه اللحظات اللي هو الباز لعبد الرحمن بن محمد بن عبدان المري. والمركز الرابع نتابع في هذه اللحظات بلاغ صالح بن حمد القمرة مع المحمداني. بينما المركز الخامس نتابع هنا شاهين لناصر بن علي بن نجم المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، وأرى شعارات قادمة، شعار المصرقع قادم، وأيضا وصول من شعار حمد بن جار الله. ولكن بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى شاهين. الله يا شاهين اللي بدأ يغادر في هذه اللحظات. شعار أريدو. يا سلام يا سلام مع هذا الأداء والتميز. 1200 على النهاية، وهذا هو شاهين اللي تشاهدونه أمامكم هنا، مندفع ومنطلق في هذه اللحظات. ما شاء الله تبارك الله على هذه الانفرادة التامة عن بقية المراكز. والتوقيت في خطر يا أيضا هنا يا وليد. يا سلام يا شاهين، يا شاهين اللي بالمركز الأول منطلق ومندفع لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد على المركز الأول مع 900 متر الأخيرة. بدأ يغادر الجميع، بدأ ينتقل بسيارة الكاميرا ويتوجه إلى أيضا الفوز، إلى خط النهاية. الله يا سلام، الله على هذا الأداء. بينما الجذاب على المركز الثاني هنا أيضا لفرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي وبن عبدان على المركز الثالث. ولكن نعود إلى المقدمة، نعود إلى الصدارة، إلى الفوز، إلى الاندفاع مع شاهين. شاهين اللي بدأ يغادر. شوفوا الفارق، شكرا يا مخرجنا العزيز. أيضا شوفوا الفارق ما بين شاهين وبقية المراكز على المقدمة والصدارة. نتابع شاهين اللي اندفع بكل أيضا أداء وتميز في مقدمة هذا الشوط. نتابع شاهين. الله يا سلام يا شاهين، يا سلام على هذا الأداء والتميز في مقدمة الشوط. نتابعه وهو يقود المسار في هذه اللحظات، منفرد تماما الانفراد في مقدمة هذا الشوط بشعار أريدو. يا سلام يا هذا الأداء والتميز. هنا أيضا وليد بن محمد بن إبراهيم السيد، تهانينا والناموس على هذا الفوز. ويا سلام على هذا الانطلاق أمام خط النهاية. نتابع شاهين يصل بكل أيضا فوز واطمئنان على مقدمة الشوط. تهانينا على هذا الفوز. بينما النقلة على المركز الثاني ولحظات وصول المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع هنا المركز الثاني وصل هنا صمصام لخالد بن حمد بن عبد الله بن شعيل المري. المركز الثالث الجذاب لفرج بن مسعود بن سعيد بن قطام. المركز الرابع وصلنا صوغان لسالم بن سعيد بن علي الفهيد الهاجري. المركز الخامس
المركز الخامس وصلنا البازي عبد الرحمن بن محمد بن حمد بن عبدان المري. شاهدنا شاهين اللي توقيته مميز ما شاء الله، 5 دقائق 56 ثانية 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز لوليد بن محمد بن ابراهيم السيد على هذا الناموس. تهانينا على هذا الفوز المستحق. بينما وصل على المركز الثاني نتابع هناك اللي هو صمصام اللي اتى في الامتار الاخيره هنا في هذه اللحظات لايضا توقيت 6 دقائق 10 ثواني 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك صمصام خالد بن حمد بن عبد الله بن شعيل المري. تهانينا والناموس المركز الثالث الجذاب توقيته 6 دقائق 10 ثواني و36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الجذاب فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة ضمن تحديات مهرجان المؤسس الذي ينطلق في ثاني أيامه الخاصة لسن الحقائق. ينطلق على بركة الله 7 الأشواط، وهو شوط مخصص للإبكار من مسافة 4 كيلومترات. نتابع المركز الأول ومقدمة هذا الشوط في هذا الاندفاع الكبير عبر قناة الريان الفضائية. نتابع انطلاقات ميدان الشحانية في هذا السن، سن الصغار. نتابع مقدمة الشوط والمركز الأول في هذا التحدي ندى للسيد عبد الرحمن بن سالم بن صالح الجربوع المري، ينطلق في المركز الأول. بينما المركز الثاني نتابع القادمة والمنطلقة مع ثاني المراكز وثاني التحديات في هذا الانطلاق مع المركز الثاني. من الجانب الآخر نتابع الوصول من قبل مضمونة للسيد فهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري، يتقدم في المركز الثاني. بينما المركز الثالث تأتي مشاهدي الأعزاء مزون شعار بن قطفة محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري، يتقدم في المركز الثالث. بينما المركز الرابع ناخذ المركز الرابع ونتابع القادمة مشاهدينا الكرام. تصل قناة على السيد عبد الله بن معيض بن مدغب بن زايد الأحبابي، يتقدم في المركز الرابع. بينما المركز الخامس ننتقل مباشرة مشاهدي الأعزاء لنتابع القادمة على مستوى المركز الخامس شعار بن قريع، يأتي في هذا التحدي الكبير وفي هذا الأداء الجميل. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى المذاعة في هذا الشوط. ونعود مباشرة إلى المقدمة لنتابع المركز الأول. هذه ندى عبد الرحمن بن سالم بن صالح الجربوع المري، يتقدم على أول التحديات، ينطلق ويندفع إلى نحو ناموس هذا الشوط. ولكن الدخول في هذه اللحظة نتابع مزون محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري يتدخل إلى المركز الأول من خلال تواجد مزون. بينما المركز الثالث من الجانب الآخر تصل في هذه اللحظات مضمونة فهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري. بينما المركز الرابع نتابع مشاهدينا الأعزاء المركز الرابع القادمة في هذه اللحظات مشاهدينا الأعزاء على مستوى المركز الرابع. من الجانب الآخر الوصول والتحدي مشاهدينا الأعزاء من قبل قناة على السيد عبد الله بن معيض بن مدغب بن زايد الأحبابي، يتقدم في المركز الرابع. المركز الخامس، خامس المراكز وخامس المنطلقات في هذا الشوط. نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الأعزاء شعار الصعاق سالم بن راشد بن سالم الصعاق المري، يتقدم في المركز الخامس مع غاية. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمس الأولى. نعود مباشرة إلى التحدي، إلى الانطلاق المميز، إلى هذا الأداء الكبير. مزون محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري يتقدم في المركز الأول، ولكن القادمة مع المركز الثاني هذه مشاهدي الأعزاء مضمونة فهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري في المركز الثاني، والشعار الصعاق هنا قادم بكل قوة. ولكن قناعة عبد الله بن معيض بن مدغب بن زايد الأحبابي على 3 المراكز. المركز الرابع غية
تأتي في هذه اللحظات وتنطلق بشعار الصعاق سالم بن راشد بن سالم. الصعاق المري يتقدم في المركز الرابع، بينما المركز الخامس أرى القدوم من قبل جمايل علي بن راشد بن سعد الفيدة المري، وكذلك الدخول من قبل تحفة للسيد حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي يتقدم في هذه اللحظات في المركز الخامس. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى مع الانطلاق الأخير مع الكيلو المتر الخطير. يا سلام يا سلام، هذه التحديات وأرى أسماء قادمة بكل قوة، ولكن نعود إلى ركب الصدارة لنتابع المقدمة. يا سلام، هذه مشاهدينا الأعزاء، هذه اللي على المركز الأول مضمونة فهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري على البداية، ينطلق بالمركز الأول، ولكن الوصول من قبل مزون الخير محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري، وهنا أيضا شعار بن قطامي يتدخل بهذا التحدي الكبير ليحضر مع قناعة عبد الله بن معيض بن مدغب بن زايد الأحبابي في المركز الثالث. ولكن نعود إلى البداية، الله يا المقدمة، هذه مشاهدي الأعزاء مضمونة، والفوز مضمون، إن واصلت مضمونة إلى هذا الأداء الكبير. هذه مضمونة مشاهدي الأعزاء، تتألق وتتواجد في البداية للسيد فهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري، ولكن القادمة قناعة لعبد الله بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي يتقدم في المركز الثاني. هذه مشاهدي الأعزاء قناعة غيرت إلى المركز الأول، إلى الفوز، إلى الناموس. سلام يا الأحبابي، سلام سلام يا قناعة، سلام. عبد الله بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي مشكور يا ابن قطامي، من قدم لنا قناعة تهانينا وألف مبروك على هذا الفوز. المركز الثاني مضمون لفهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري. المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الكرام الظبي لناصر بن سعود بن حمود آل شافي. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من قبل مزون محمد بن راشد بن علي بن قطفة المري. المركز الخامس جاءت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل انذار المبارك بن محمد بن قطام الفيدة المري. اذا مشاهدينا الاعزاء تهانينا والناموس لمال قناعة عبد الله بن معيض بن مدغب بن زايد الاحبابي، مشكور يا ابن قطامي، من قدم لنا قناعة بتوقيت وقدر 6 دقائق 3 ثواني في جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني حلت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل مضمونه لفهد بن سالم بن عبد الهادي آل بحيح المري، قدمت اداء وعرض يشكر عليه 6 دقائق 5 ثواني و7 اجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الاعزاء الظبي لناصر بن سعود بن حمود بن شافي آل شافي، وتوقيت الزم 6 دقائق 5 ثواني 41 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام، انطلق على بركة الله وتوفيقه ثامن أشواطنا الصباحية في تحديات ومنافسات مهرجان المؤسس طيب الله ثراه على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية للسباقات الهجن. في ثاني أيام انطلاقة هذا المهرجان نتابع مع حضراتكم انطلاقات مع سن الحقائق والأربع كيلومترات بشعارات أبناء القبائل المزينة لأرضية الميدان. الجميع حضر هنا في هذا الانطلاق الكبير وفي هذا المسار
المسار الرياضي المميز مع انطلاقة مهرجان المؤسس يسير ثامن الأشواط، يحمل لنا تحديات القعدان مع ال4 كيلومترات. نسير مع تحديات البداية مع مقدمة الشوط ومع المركز الأول لنتابع التقدم من شديد في مقدمة الشوط. مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن نايف من يتقدم مع شديد في المركز الأول وفي صدارة هذا الشوط، مدشن لافتتاح الإذاعة في أول ندى على مسار التحدي، بينما النقلة مع ثاني المراكز. نتابع هذا الكم الهائل من سن الحقائق المنطلق هنا بين جنبات ميدان التحدي. في ثاني المراكز أجد الانطلاق والتحدي الكبير من غزيلان اللي أخذ المركز الثاني في تحدياته المميزة، والعايد ملكيته لسالم بن جار الله بن سالم بو شريدة من يتقدم على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز تدخل من براق يصل في المركز الثالث لراشد بن دايل بن سيف النعيمي. ونتابع على المركز الرابع اسم الجديد بدأ ينضم، هذا هو حواس لعلي بن شجاع بن مسعود آل فهيدة. وفي المركز الخامس نتابع التواجد والانطلاق ايضا من مشغل لمسعود بن محمد بن قطامي. هذه النتيجة للخمس المراكز. شوف هذه الاندفاع المميزة وهذه الانطلاقة الجميلة هنا في تحديات هذا الصباح مع شعارات أبناء القبائل. نتابع معكم مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام هذه المنافسات الجميلة مع شعارات أبناء القبائل. عودة مباشرة إلى مقدمة الشوط وإلى مركز القمة والصدارة. لا زال شعار بن نايف يتواجد مع شديد في مقدمة الشوط. مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن نايف الهاجري يتواجد في المقدمة وفي الصدارة، يدفع بشديد على قمة هذا الشوط، بينما مشغل من الجانب الآخر مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي من يتواجد في ثاني المراكز وبدأ يغير مباشرة إلى المقدمة والصدارة. ناخذ المركز الثالث اسم جديد بدأ ينضم إلى تحديات القمة، الباز القادم بشعار كردي بن جاسم بن كردي آل منخس المري من ينطلق في هذه اللحظات إلى ثاني المراكز. وفي المركز الرابع التواجد والانطلاق أيضا في مسار وتحديات هذا الشوط من رداد. مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايف يتواجد في رابع المراكز. وفي المركز الخامس ينضم معنا مداهم في هذه اللحظات، بدأ يداهم الصدارة في تحركه الجميل لفلاح بن محمد بن راشد الدوسري قادم على المركز الخامس. هذه نتيجتنا مع ثاني ندى للخمس المراكز المتقدمة. لكن شوف الأعداد القادمة مع الكادر السفلي، شوف الأسماء الواصلة في تحديات ومنافسات هذا الشوط. ولكن عودة إلى المقدمة إلى الصدارة والبداية لنتابع الانطلاق من مشغل في مقدمة الشوط. مشغل مع الناموس حتى هذه اللحظات بشعار مسعود بن محمد بن قطامي يتقدم في المركز الأول وفي صدارة المسار يقود هذه الأسماء، بينما الملاحقة تأتي من الباز اللي في المركز الثاني لكردي بن جاسم بن كردي المنخس المري. ولكن ارصد الاسم الواصل بدأ التحرك في هذه اللحظات من الوعب. محمد بن سعيد بن محمد بن قطامي يتقدم مع الوعب على المركز الثالث، وشعار الدوسري قادم بقوة مع مداهم لفلاح بن محمد بن راشد الدوسري على المركز الرابع وخامس الأسماء. وصل في هذه اللحظات بارود يتقدم بشعار وليد بن محمد بن إبراهيم السيد قادم على المركز الخامس. أجواء الكيلومتر الأخير يعني ساعة الانطلاق والتحدي نحو خط النهاية، نحو الناموس والانتصار. ولكن مشغل في المقدمة لا زال حتى هذه اللحظات. ما شاء الله شوف الهجوم القادم مع التحدي المثير اللي نتابع من خلال الوعب الذي ياتي في هذه اللحظات، يتقدم بقوه في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن مشغل بدا في عروضه المميزه، بدا بالانطلاق الكبير هنا مع ساعه التعليمات، مع اصدار الاوامر. ياتي بشعار مسعود بن محمد بن قطامي المري يتقدم مع مشغل في المركز الاول وفي الصداره، يبغي ناموس هذا الشوط حاضر بقوه هنا مع
مع اللحظات الأخيرة. الوعب في المركز الثاني والتحدي الكبير أيضا من بارود في ثالث المراكز، لكن مشغل في تحديات هذا المسار الجميل، في منافسات هذا الشوط، يؤكد حضوره في هذا الصباح ما شاء الله تبارك الرحمن. مع اللحظات الأخيرة لا زال مشغل بطلا لهذا الشوط مسعود بن محمد بن مسعود بن قطامي المري. سلام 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 يا مشغل، سلام مشكور يا بن قطامي اللي قدم تحديات مشغل في هذا الصباح. تهانينا واسعد الله صباحك. لحظة الوصول إلى خط النهاية معلن فوزه وانتصاره. المركز الثاني وصل بارود لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد. المركز الثالث من وصل الوعب لمحمد بن سعيد بن محمد بن قطام المري. المركز الرابع كان الوصول من الحذر لسعيد بن خالد بن راشد الشهواني. المركز الخامس من وصلنا في خامس المراكز سلطان لناصر بن سعود بن حمود بن شافي آل شافي. هكذا مشاهدينا الاعزاء نتيجة شوطنا الماضي وملخص الإعادة. لحظة وصول مشغل إلى خط النهاية، محقق الفوز والانتصار وحاضي على ناموس هذا الشوط مع شعار بن مسعود في 6 دقائق 6 ثواني 17 جزءا من الثانية هو التوقيت الزمني المسجل مع مشغل في منافسات وتحديات هذا الشوط. تهانينا لمسعود بن محمد بن مسعود بن قطام المري على فوز مشغل بالمركز الأول، بينما بارود من وصل ثانيا في 6 دقائق 7 ثواني جزء واحد من الثانية. تهانينا لوليد بن محمد بن إبراهيم السيد على فوز بارود بالمركز الثاني وثالث المراكز. من وصل في المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من الوعب وتوقيته الزمني هو 6 دقائق 8 ثواني جزئين من الثاني. تهانينا لمحمد بن سعيد بن محمد بن قطامي على فوز الوعب بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم التحية من هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير الذي يحتضنه ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. وفي ثاني أيام هذا المهرجان ينطلق شوطنا التاسع الخاص بالحقائق الإبكار وال4 كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نسير مع هذه الأسماء والشعارات الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك حماس من تأتينا مع البداية بشعار راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني. تتقدم هنا الحصينية علي بن طحنون بن جابر الجبران المري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار، وصول وتقدم. تتقدم هنا سرابة بشعار الدوسري في هذا المسار المميز والجميل والرائع، بينما المركز الرابع وصول من هواشة بشعار حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي، بينما المركز الخامس وصول وتقدم في هذا المسار من قبل مثايل مبارك بن عبد الله بن غنيم الدواس الدوسري من يصل بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول اللي غيرت وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط الحصينية علي بن طحنون بن جابر الجبران المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة هناك مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني تتقدم هنا سرابة بشعار ناصر بن محمد بن راشد الدوسري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول وتقدم من شعار الزقيبة يقدم لنا حماس راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري، والمركز الرابع يتقدم شعار الزعبي بتحدياته الجميلة والرائعة من خلال تواجد هنا هواشة حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي، بينما أتابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من اللي واصل منارة راشد بن علي بن محمد آل نشيرة المري يصل بتحدياته الجميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن العودة نحو
نحو أيضا الصدارة مع شعار بن جبران من يقدم لنا تحديات الجميلة والرائعة هناك مع الحسينية علي بن طحنون بن جابر آل جبران المري. بينما المركز الثاني شعار الدوسري يقدم لنا سرابة ناصر بن محمد بن راشد الدوسري. والمركز الثالث وتابع التقدم من شعار الزعبي مقدما لنا انطلاقة هواشة حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. والمركز الرابع وصول من شعار النشيرة يقدم لنا تحديات الجميلة منارة راشد بن علي بن محمد النشيرة المري. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من اللي واصل شعار الدوسري مقدما لنا تحديات الجميلة أيضا والرائعة. لكن عودة مع الصدارة، عودة مع المركز الأول مع البداية. الله يا سلام، الصدارة الحسينية علي بن طحنون بن جابر آل جبران المري. افتتاحة الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا بن مهيرة. روح مع البداية مع صدارة هذا الشوط، ولكن الزعبي قادم بتحدياته الجميلة من خلال تواجد هواشة حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. واصل مع المركز الثاني، المركز الثالث وتابع القدوم والوصول من منارة راشد بن علي بن محمد النشيرة المري. والمركز الرابع وصول اسم جديد، وصلت شواهين نايف بن جابر بن حمد بن جابر آل حنزاب. وايضا وصلت في هذا المسار هنا مثايل مبارك بن عبد الله بن غنيم آل دواس الدوسري. وايضا قدوم ووصول من قبل شف علي بن زيد بن علي الشراب يصل بتحديات الجميلة. ولكن العودة مع بن مهيرة من يقدم لنا تحديات الحسينية مع البداية مع المركز الأول. ولكن الزعبي يضغط على الصدارة من خلال تواجد هواشة مع المركز الثاني. الله يا سلام، جولة الأوامر الأخيرة، حرك اللي تبى الناموس وروح مع الصدارة. هواشة غيرت مع الأمتار الأخيرة، الأمتار المجنونة. الزعبي مع هواشة حمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا هواشة. سلام الزعبي، سلام هواشة، سلام على هذا الأداء المميز، على هذا الأداء الجميل والعرض الرائع والأميز في هذا الانطلاق المميز. سلام هواشة، سلام وتحية واحترام لهذا الشعار. مشكور يا الزعبي، مشكور على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه هواشة. بينما المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام الحسينية علي بن طحنون بن جابر آل جبران المري. المركز الثالث وصلت شف بشعار نايف بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب. المركز الرابع كان الوصول والقدوم من مثايل مبارك بن عبد الله بن غنيم آل دواس الدوسري. المركز الخامس وصلت شف بشعار علي بن زيد بن علي الشراب المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت هواشة في هذا الانطلاق المميز وقدمت لنا هذا العرض المميز والجميل بتوقيت زمني وقدر 6 دقائق بدون ثواني 73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما ابن مهيرة حضر مع المركز الثاني توقيتها الزمني 6 دقائق وثانية 51 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الحسينية علي بن طحنون بن جابر آل جبران المري. المركز الثالث وصلت شواهين وتوقيتها الزمني لحظة وصول على خط النهاية مع المركز الثالث 6 دقائق 5 ثواني 45 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لنايف بن جابر بن حمد بن جابر آل حنزاب المري. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا العاشر للحقائق قعدان. ومن مسافة 4 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات تتقدم مباشرة مع المركز الأول البداية والصدارة. من يتقدم مع أول الأسماء، من يندفع على أول التحديات مندفعا بهذه الشعارات ومترأسا على عرش الصدارة. من يتقدم بهذا الشعار المميز وبهذا الأداء الكبير. من يتقدم مع المركز الأول هياض حفيظ بن حمد بن عبد الله المري. من يتقدم على أول الأسماء المركز الثاني يصل شاهين في ثاني الأسماء جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري يتقدم مع المركز الثاني مقدما لنا شاهين على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصل شعار هجن السيلية مع عز على ثالث الأسماء وعلى ثالث التحديات شعار هجن السيلية
الجاهلية. يتقدم عز بهذا الشعار التاريخي، بهذا الشعار الكبير، على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصل في هذه اللحظات، وصل في هذه الأثناء، يتقدم مع رابع الأسماء. يتواصل محمد بن راشد بن علي بن قطفة مع العديد على رابع الأسماء. يقدم لنا العديد على رابع التحديات. المركز الخامس يتقدم الباز علي بن سلطان بن سعد المسيفري، يقدم لنا الباز في هذه اللحظات. ولكن شوف التغيير، الله يا مرعب، خليفة بن علي بن حمد العطية من يقدم لنا مرعب، من يغير من المركز الخامس إلى المركز الرابع إلى المركز الثالث، وفي طريقه إلى المركز الأول. أعود مباشرة مع المركز الأول، مع من غير مع المركز الأول. انطلق شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري، من يقدم لنا شاهين في هذه الأثناء، في هذه اللحظات. ثاني الأسماء مرعب، مرعب يا مرعب، يتقدم بشعار خليفة بن حمد العطية على ثاني الأسماء، على ثاني التحديات. المركز الثالث الباز، الباز يا الباز علي بن سلطان بن سعد المسيفري، يقدم لنا الباز في هذه اللحظات على ثالث الأسماء. المركز الرابع يصل العديد على رابع الأسماء، يتقدم بشعار محمد بن راشد بن علي بن قطفة على رابع التحديات. المركز الخامس وصل في هذه اللحظات هياض مع المركز الخامس حفيظ بن حمد بن عبد الله المري، ولكن وهم يا وهم راشد بن عبد الله المغرز المري يقدم لنا وهم. وايضا يتقدم في هذه اللحظات مشتاق مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري. ولكن متابعينا الاعزاء، اعود مع المركز الاول، اعود مع البدايه، اعود مع شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري، من يقدم لنا شاهين في هذه اللحظات. مرعب مع المركز الثاني، مرعب على ثاني الاسماء، خليفه بن علي بن حمد العطيه على ثاني التحديات. المركز الثالث يتقدم الباز، ينطلق الباز، الله يا الباز علي بن سلطان بن سعد المسيفري على ثاني الاسماء. المركز الرابع وصل في هذه الاثناء شجاع يا شجاع مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايف الهاجري، يقدم لنا شجاع في هذه اللحظات. ينطلق الى المركز الثالث، وايضا الدرعي علي بن راشد بن سعد آل فهيد المري. اعود مع المركز الاول، اعود مع التحدي الاخير، التحدي المثير، الله يا الباز، ولكن شجاع والدرعي غير شجاع، انطلق مع المركز الاول بالنايفة، انطلق مع شجاع والدرعي الامتار الاخيره، اللحظات الاخيره، شجاع الدرعي وشجاع بالنايفة. وايضا شعار علي بن راشد بن سعد آل فهيد المري، شجاع والدرعي الامتار الاخيره، اللحظات الاخيره. ولكن سلام يا شجاع، سلام يا بن نايفة، سلام. الدرعي يعود شجاع الدرعي الامتار الاخيره، الدرعي غير وانطلق مع المركز الاول. سلام يا الدرعي، سلام، تهانينا والناموس لمالك. الدرعي علي بن راشد بن سعد آل فهيد المري المركز الثاني، شجاع مع المركز الثاني بشعار بن نايفة، مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايف الهاجري المركز الثالث، شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري المركز الرابع، الباز علي بن سلطان بن سعد المسيفري المركز الخامس، شاهين عبد الله بن محسن بن علي آل نديله المري. اذا متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك الدرعي علي بن راشد بن سعد آل فهيد المري. التوقيت الزمني 6 دقائق 6 ثواني
85 جزء من الثانية تهانينا. والناموس المركز الثاني شجاع مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايف الهاجري 6 دقائق 6 ثواني 95 جزء من الثانية تهانينا. والناموس المركز الثالث شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري توقيت الزمني 6 دقائق 9 ثواني 39 جزء من الثانية تهانينا. والناموس للجميع. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان مع هذه الأشواط الصباحية. شوطنا 11 ينطلق قبل لحظات شوط خاص بالابكار ضمن هذه المنافسات الخاصة بسن الحقائق. على بركة الله مشاهدينا الكرام نبدأ مع هذه الانطلاقة ونتابع الأسماء المتواجدة على الصدارة. الشادن هنا تبدأ بالبداية لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي، يقدم الشادن على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول من عوايد لعبد العزيز بن ابراهيم بن راشد بن محسن آل بحيح، يتقدم شعاره مع ثاني المراكز، بينما أتابع ثالث الأسماء وصول في هذه اللحظات من عسيلة راشد بن سعد بن سلطان المسيفري، ورابع الأسماء من الجانب الآخر أتابع في هذه اللحظات بلشة تصل بلشة لماجد بن مذكر بن مسفل القرشي، يتقدم ويقدم بلشة هنا مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصول من خيال محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله، يتقدم مع خامس المراكز. هذه الأسماء المتقدمة مشاهدينا الكرام والمنطلقة في بداية هذا النداء. أعود هناك مع الشادن يا بن مايقة هناك مع البداية والصدارة. الشادن لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي على البداية والانطلاق الأول والصدارة مع الشادن على أول المراكز، بينما أتابع وصول من عوايد لعبد العزيز بن إبراهيم بن راشد آل بحيح، يتقدم شعاره، ينطلق مع عوايد مع ثاني المراكز. وبلشة واصلة تغير إلى ثالث المراكز. ماجد بن مذكر القرشي يتقدم مع بلشة مع ثالث الأسماء، بينما أتابع عسيلة هنا قادمة مع رابع المراكز راشد بن سعد بن سلطان المسيفري. وخامس الأسماء وصول في هذه اللحظات من بشاير عبد الله بن راشد الزقيبة، يصل مع خامس الأسماء في هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله يا التحديات المستمرة، ولكن بن مايقة هناك على البداية والصدارة، يقدم الشادن تقود هذه الأسماء، تبدأ بهذه البداية القوية على الصدارة. حامد بن علي بن مايقة الأحبابي يتقدم مع الشادن على البداية والصدارة، ولكن شوف القادم، شوف الأسماء هنا. أتابع وصول من عوايد عبد العزيز بن إبراهيم آل بحيح، يتقدم مع ثاني الأسماء وعسيلة شعار المسيفري هنا القادم مع عسيلة راشد بن سعد بن سلطان المسيفري. وبلشة هناك بلشة بشعار القرشي تتقدم مع رابع الأسماء ماجد بن مذكر القرشي، بينما أتابع خامس الأسماء وصول من خيال محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله، يتقدم مع خامس المراكز. ولكن أعود مع الكيلو متر الأخير، والشادن على الصدارة، تنطلق تقود هذه الأسماء بالبداية. الشادن حامد بن علي بن مايقة الأحبابي هنا مع البداية مع الشادن، هذا الاسم التراثي. الله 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 يا بن مايقة هنا مع الشادن تقود المسيرة، تقود هذه الأسماء المنطلقة على البداية والصدارة. ولكن شوف القادم هنا خيال محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله، يتقدم مع ثاني المراكز. وبلشة هناك بدأت بالاقتراب
بالشالي ماجد بن مذكر القرشي قادمة مع ثالث المراكز، والأسماء والشعارات قادمة في هذه اللحظات، ولكن الشادن على الصدارة. الله بن مايقة هنا ينطلق مع أول المراكز. حامد بن علي بن مايقة الأحبابي يقدم الشادن. قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس. الله يا شادن، هذه النوعية، هذه التحديات القوية هنا مع الشادن. الشادن بسم الله ما شاء الله على هذا الأداء والانطلاق الممتاز. الشادن حامد بن علي بن مايقة الأحبابي مع الناموس. الشادن والانتصار يسجل مع الشادن. تهانينا والناموس لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت خيال محمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام، وصلت مع ثالث المراكز وذنة خليفة بن أحمد بن خليفة العطية. وثالث المراكز أو رابع المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من محبة محمد بن طالب بن فرج بن هادي الغفران. وخامس المراكز كان الوصول من عسيلة راشد بن سعد بن سلطان المسيفري. نعود مع الشادن والتوقيت الزمني 6 دقائق وثانية و19 جزء من الثانية. توقيت الشادن. تهانينا والناموس لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي على هذا الفوز والانتصار. قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس. نهني بن مايقة على هذا الفوز. بينما وصلت في ثاني المراكز كان الوصول من خيال ب6 دقائق 6 ثواني 48 جزء من الثانية. الثانية لمحمد بن فهد بن سالم بن دخيل الله. وثالث المراكز وصلت وذنة ب6 دقائق 6 ثواني 98 جزء من الثانية. الثانية لخليفة بن أحمد بن خليفة العطية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، تتواصل التحديات وتتواصل الانطلاقات. شوط يليه الآخر وانطلاقة شوطنا الثاني عشر للقعدان الحقائق، ومن مسافة 4 كيلومترات تتقدم مباشرة مع المركز الأول. البداية والصدارة مع الشامخ زيد بن محمد بن راشد بن ديلة المري، من يقدم لنا الشامخ في هذه اللحظات، ولكن أرى التغيير من قبل في هذه اللحظات وفي هذه الأثناء من غير بدوره إلى المركز الأول. من يتقدم على المركز الأول راهي صالح بن شامس الوهيبي، من يقدم لنا راهي في هذه اللحظات. المركز الثالث يتقدم على ثالث الأسماء شمشون سعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري، يتقدم مع شمشون في هذه اللحظات على ثالث المراكز. المركز الرابع رابع الأسماء ورابع التحديات يصل ويتقدم مع المركز الرابع. من يتواصل بهذا الانطلاق المثير شاسع محمد بن علي بن محمد المجدور المري، من يقدم لنا شاسع في هذه اللحظات، وأيضا يتقدم في هذه اللحظات، يتقدم في هذه الأثناء من يغير بدوره من المراكز إلى المركز الأول. يتقدم بشعار فرج بن حمد بن علي آل بريص المري، من يقدم لنا وضاح من انطلق وما جبنا له طاري، انطلق مع المركز الأول على أول التحديات. المركز الثاني الشامخ مع المركز الثاني، يتقدم الشامخ بشعار زيد بن محمد بن راشد بن محمد آل نديله المري، يتقدم مع المركز الثاني. والمركز الثالث شمشون، يتقدم شمشون سعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري، يقدم لنا شمشون في هذه اللحظات. المركز الرابع يصل في هذه اللحظات راهي صالح العبد بن شامس الوهيبي، يقدم لنا راهي في هذه اللحظات مع المركز الرابع. المركز الخامس يتقدم على خامس الأسماء مبلش يا مبلش محمد بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب، يقدم لنا مبلش. ولكن أعود مع المركز
المركز الأول. أعود مع البداية، أعود مع وضاح مع المركز الأول. فرج بن حمد بن علي آل بريص المري المركز الثاني. يصل في هذه اللحظات العسجد مع المركز الثاني بشعار محمد بن سالم بن مبارك آل نابت المري. ويتقدم في هذه اللحظات تاج يا تاج نايف بن هادي بن حمد البريدي المري من يقدم لنا تاج. وايضا شمشون على رابع الاسماء يقدم لنا شمشون سعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري. وايضا شعاري بن جبران يتقدم مع المركز الرابع يقدم لنا في هذه اللحظات بهذا العرض المميز شعاري بن جبران. الله الله. وايضا الوهيبي ابناء السلطنه يتقدمون مع المركز الخامس. ولكن اعود مع المركز الاول، اعود مع وضاح يا وضاح يتقدم مع المركز الاول فرج بن حمد بن علي آل بريص المري. ولكن شمشون يا شمشون الكيلومتر الاخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. شمشون مع المركز الاول يتقدم بهذا العرض المميز بشعار سعود بن عبد العزيز بن سالم المري. ولكن الله يا زقرت مع المركز الثاني خليفة بن عبد الله العطية يقدم لنا زقرت في هذه اللحظات مع المركز الثاني والمركز الثالث. الله يا المركز الثالث يصل مشرف سعيد بن علي بن راشد بن علي الأصم يقدم لنا مشرف في هذه اللحظات. وايضا الطريبيل يتقدم في هذه الاثناء، يتقدم الطريبيل في هذه اللحظات. ولكن اعود مع شمشون شمشون وزقرت اللحظات الاخيره. وايضا شعار الطريبيل يصل مع ادخان يتقدم مع المركز الثالث. ولكن شمشون الله يا شمشون سعود بن عبد العزيز بن سالم المري. شمشون يتقدم مع الناموس والانتصار. زقرت يتقدم مع المركز الثاني. ولكن بن شنان يقدم لنا شمشون. سلام يا شمشون، سلام على هذا الفوز والانتصار المركز الثاني. وصل في هذه اللحظات زقرت خليفة بن عبد الله العطية المركز الثالث. ادخان جابر بن محمد بن ناصر آل بريد المري المركز الثالث. المركز الرابع راهي صالح العبد بن دعيفيس بن شامس الوهيبي المركز الخامس. فراع مرعي بن حمد بن محمد المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك شمشون من انتزع هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لك يا مالك شمشون سعود بن عبد العزيز بن سالم المري. والثانية للوالد عبد العزيز بن شنان على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 6 دقائق 3 ثواني 76 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني زقرت خليفة بن عبد الله العطية 6 دقائق 4 ثواني 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. وصلت خان جابر بن محمد بن ناصر آل بريد المري 6 دقائق 5 ثواني 18 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. يتجدد اللقاء مشاهدينا الكرام مع هذه الانطلاقات وانطلاقة شوطنا الثالث عشر في هذا الصباح. شوط خاص بالابكار الحقائق ضمن هذه الاشواط الصباحيه. نتابع ونبدا مباشره هناك مع البدايه والصداره وتابع مسره عبد الله بن محسن بن عبد الهادي بن نديله من يبدا بالبدايه، بينما اتابع التغيير في هذه اللحظات من مهمه. راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري يغير مع مهمه على البدايه والصداره
بينما أتابع ثالث الأسماء وصول من مشغلة صالح بن سالم بن علي القوز. رابع المراكز في هذه اللحظات تتقدم محبة محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يقدم محبة مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصول من النود علي بن زيد بن علي الشراب يصل مع خامس المراكز، ولكن التغيير من الجانب الآخر من الدانة حامد بن علي بن مايق الأحبابي ينضم هنا مع خامس المراكز مع الدانة القادمة هنا مع خامس المراكز. الله الأسماء الخمس الأولى المنطلقة مشاهدينا الكرام في هذا الشوط في منافسات الحقائق في ثاني أيام سباق المؤسس. أبدأ وأعود هناك دائما مع البداية والصدارة. أتابع مهمة تبدأ بمهمتها في هذا الشوط مع أول المراكز راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري يتقدم مع البداية والصدارة وانطلاقة مهمة، بينما أتابع محبة قادمة مع ثاني المراكز محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي يتقدم في هذه اللحظات يقدم محبة مع ثاني الأسماء. ومشغلة هناك من الجانب الآخر صالح بن سالم بن علي القوز المري يتقدم مع ثالث المراكز ورابع الأسماء. وصول من شعار الشادن وصلت الدانة وصل شعار بن مايقة يتقدم في هذه اللحظات مع الدانة حامد بن علي بن مايقة الأحبابي مع رابع المراكز. وخامس الأسماء تتقدم في هذه اللحظات الشاهينية محمد بن سالم بن محمد بن حمد بن مانعة قادم مع أيضا انطلاقة الشاهينية مع خامس المراكز. مشاهدينا الكرام هذه الأسماء هذه التحديات هذه الانطلاقات، ولكن العودة هناك مع البداية ومهمة مع الصدارة مع الانطلاق الأول راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. محبة تتقدم في هذه اللحظات محمد بن مبارك البادي النعيمي قادم مع محبة مع 1200 ركز وتابع هنا شعار بن مايقة القادم مع الدانة حامد بن علي بن مايقة الأحبابي. ومن الجانب الآخر وتابع في هذه اللحظات تقدم وانطلاق من مشغلة شعار القوز صالح بن سالم بن علي القوز المري يتقدم مع رابع المراكز. وهناك وصول من حنين سالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري قادم مع خامس المراكز، ولكن أعود مع البداية أعود مع الصدارة. مهمة تقود هذه المهمة تنطلق بالصدارة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري بن مايقة يقدم الدانة هنا مع ثاني المراكز. ومحبة شعار النعيمي محمد بن مبارك البادي النعيمي قادم مع محبة مع ثالث المراكز، ولكن العودة إلى الصدارة مع مهمة انطلقت مهمة بناموس هذا الشوط. الله مهمة على البداية مهمة مع الصدارة تنطلق مشاهدي الكرام بناموس هذا الشوط. راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري ينطلق مع مهمة في هذه المهمة، ولكن بن مايقة هناك قادم مع الدانة مع ثاني المراكز حامد بن علي بن مايقة الأحبابي. ولكن خلاص شوط مهمة انتصار لمهمة في هذا الشوط. الله لا تقلها شيء ما تحتاج إلى أوامر. انفردت على الصدارة مهمة لراكان بن حزام بن محمد بن راشد المري تنتصر في هذا الشوط. تهانينا وناموس لمالك مهمة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري على هذا الفوز والانتصار. الدانة وصلت ثانيا لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي. ثالث المراكز مشغلة صالح بن سالم بن علي القوز المري. رابع المراكز وصلت محبة محمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي. خامس المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من ارتياد سعيد بن علي
بن علي النجم المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصوله مهمة إلى خط النهاية، منجزة هذه المهمة بناموس مستحق 6 دقائق بدون ثواني 50 جزء من الثانية. الثاني لراكان بن حزام بن محمد بن راشد المري على هذا الفوز والانتصار. بينما وصلت في ثاني المراكز الدانة لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي. توقيتها الزمني مشاهدي الكرام هنا مع لحظة الوصول 6 دقائق 5 ثواني 14 جزء من الثانية. ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من مشغلة لصالح بن سالم بن علي القوز المري. توقيتها الزمني 6 دقائق 7 ثواني 53 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الرابع عشر، نتابع وإياكم في هذه اللحظات شوط من أشواط القعدان. الحقائق والمسافة هي ال4 كيلومترات. نتابع وإياكم هذا سن الحقائق مع هذا المهرجان الكبير، مهرجان المؤسس. نتابع في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط، ونتابع هنا وإياكم في هذه اللحظات الشوط الرابع عشر. نتابع هنا هذا الانطلاق والاندفاع مع هذه الأسماء المنطلقة وهذا السن وسن الحقائق. نتابع في هذه اللحظات، كما أيضا نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذه الحقائق. بما أن نذكر لكم أشواط الرموز في هذا المساء، سوف يكون هناك التحدي بين الرموز والرموز. 4 رموز في هذا المساء، رموز المفتوح ورموز الإنتاج. نتابع في هذه اللحظات المقدمة والصدارة. هناك في هذه اللحظات المركز الأول والمقدمة. نتابع له الزناتي على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط لناصر بن سالم بن ناصر الحفيظ المري على المركز الأول. يراعي الزناتي اللي في المقدمة وفي الصدارة. نتابع في هذه اللحظات بانطلاقته واندفاعته في مقدمة الشوط بشعار ابن حفيظ مع المركز الأول. في هذه اللحظات نتابع المركز الثاني ومن يصنع على المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع وإياكم المركز الثاني. هناك هنا الانطلاق والاندفاع في هذه اللحظات ومن يصنع على المركز الثاني. لحظات لناخذ ايضا هذه الاعداد الكبيره ونتابع واياكم هنا هذا الانطلاق في هذه اللحظات والوصول من شقران لحمد بن علي بن راشد بن علي اللصم المري ايضا على المركز الثاني في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث نتابع واياكم في هذه اللحظات صاحب المركز الثالث اللي بدا يتسلل من الجانب الايمن. يا سلام، مع عز الجيش عبد الله بن ناصر بن محمد بن شابل المري. بينما ايضا ارى هناك في هذه اللحظات الوصول والقدوم من ظبيان لسلمان بن محسن بن عبد الهادي بن ديله المري. بينما ايضا وصول اخر في هذه اللحظات مع المركز الخامس صفوان. هناك لطالب بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت المري ايضا وصول اخر مع هذه الاسماء. الله على هذا التحدي والتنافس الشيق. بينما نعود الى المقدمه، نعود الى الصداره والى المركز الاول والى التحدي. هناك ايضا مع الزناتي على المركز الاول على المقدمه لناصر بن سالم بن ناصر الحفيظ المري. والمركز الثاني نتابع هنا في هذه اللحظات شقران حمد بن علي بن راشد بن علي بن لصم المري على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هناك الطاير سلطان بن سالم بن خجيب العذبة. بينما المركز الرابع هناك في هذه اللحظات الوصول من اللي واصل ظبيان سلمان بن محسن بن عبد الهادي بن ديله المري. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات صفوان هناك في هذه اللحظات لطالب بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت. نتابع ايضا اسم جديد ويغير في هذه اللحظات الكايد راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. ولكن بنعود الى الزناتي. يا الزناتي مع 1200 متر الاخيره. الزناتي على المقدمه لابن حفيظ على المركز الاول على الصداره لناصر بن سالم بن ناصر بن حفيظ المري. بينما ارى المركز الثاني شقران قادم بكل قوه. شقران الله يا شقران مع هذا الانطلاق والاندفاع. نتابع
ونتابع شقران اللي على المركز الثاني يشكل الخطر الأكبر. شقران يا شقران لحمد بن علي بن راشد بن لصم المري، ولكن الله يا الزناتي الزناتي مع هذا الشوط وال800 متر الأخيرة، ال800 متر الأخيرة والتنافس ما بين الاثنين، ولكن الزناتي يا سلام يا الزناتي يقوم راس وينتهي راس. يا سلام يا سلام على هذا الأداء يا ابن حفيظ، يا ابن حفيظ ما شاء الله تبارك الله على هذا الأداء مع الزناتي اللي في مقدمة الشوط في المركز الأول وفي الصدارة دائما وأبدا. نتابع هذا الأداء وهذا الشعار نار على علم يا ابن حفيظ. يا سلام يا سلام مع هذا الأداء. كما نشاهد بقية المراكز، ولكن هناك شقران على المركز الثاني. شقران يحاول في الأمتار الأخيرة لحمد بن علي بن راشد بن علي بن لصم المري على المركز الثاني، ولكن الزناتي قفل الشوط، قفل الشوط، قفل. الله سلام وتحية واحترام للحفيظ على هذا الفوز وهذا الناموس المستحق. ونتابع في هذه اللحظات وساعة وصوله هنا الزناتي لناصر بن سالم بن ناصر الحفيظ المري. سلام عليكم على هذا الناموس الغالي، والتحية والاحترام مع الزناتي اللي يصل إلى خط النهاية في هذه اللحظات بتوقيت مميز. بينما المركز الثاني نتابع هنا شقران حمد بن علي بن راشد بن لصم المري. المركز الثالث وصل شاهين لحمد بن ناصر بن راشد بن محمد الدويكي. المركز الرابع صدام لمحسن بن راشد بن هادي بن قرح. المركز الخامس وصلنا هنا ضرغام لخليفة بن أحمد بن خليفة بن عبد الله العطية. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا التحدي وشاهدنا على اللي أيضا قام راس وانتهى رأس. يا سلام يا سلام يا الزناتي. هنا توقيت الزمني 6 دقائق ثانية واحدة و79 جزء من الثانية. تهانينا لمالك الزناتي ناصر بن سالم بن ناصر الحفيظ المري على هذا الفوز. بينما اللي قدم عرض يشكر عليه ايضا شقران اللي وصل على المركز الثاني توقيته 6 دقائق 3 ثواني 17 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شقران حمد بن علي بن راشد بن علي بن لصم المري يستاهل الفوز، والناموس ايضا على المركز الثاني. بينما المركز الثالث وساعة وصول المركز الثالث في هذه اللحظات اللي وصل على المركز الثالث هناك تعديل ايضا صدام اللي وصل على المركز الثالث توقيت الزمن 6 دقائق 8 ثواني 50 جزء من الثانية. تهانينا لمالك صدام محسن بن راشد بن هادي بن علي بن قرح المري. تهانينا والناموس للجميع. اذا انطلاقة شوطنا ايضا ال15 نتواصل وإياكم بهذه اللحظات وانطلاقة هذا الشوط والشوط ال15. هنا نتابع هذه الاسماء المنطلقة والمندفعة. نتابع هنا هذه الحقائق الابكار وانطلاقتها واندفاعاتها في هذه اللحظات. نتابع وإياكم هذا الاندفاع مع هذا السن وسن الحقائق. سن الحقائق هنا نتابع شوطنا ال15 من ضمن الأشواط الصباحية. نتابع هذا السن الصاعد ونتابع المركز الأول. نتابع المقدمة مثل لعبد الرحمن بن محمد بن علي الجربوعي المري على المركز الأول في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني ومن تصن الطيارة لخجيم بن علي بن جابر بن علي العذبي على المركز الثاني مع الطيارة اللي واصلة في هذه اللحظات. هنا الطيارة مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات المركز الثالث في هذا الأداء. هنا نتابع اللي واصلة على المركز الثالث مهابة لجاسم بن حمد بن خليفة العطية على المركز الثالث. المركز الرابع اللي على المركز الرابع رواسي لعلي بن زيد بن علي الشراب المري على المركز الخامس. نتابع المركز الخامس وهي حاملة الرقم 5 العبور لعبد الرحمن بن طالب الراشد البحيح المري على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. الخمس المراكز الأولى وما خلف الخمس المراكز. يا سلام من أعداد من أسماء قادمة لا محالة في المنافسة عند الكيلو المتر الأخير. يكون التنافس
التنافس الشيق والأكثر إثارة هناك مع بوابة العبور إلى خط النهاية. يا سلام يا هذا الشوط وانطلاقته، ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى مثل على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط نتابعها لعبد الرحمن بن محمد بن علي الجربوعي المري على المركز الأول على المقدمة. نتابع هناك التحدي في هذه اللحظات مع مثل أيضا هناك في المركز الأول. يا سلام، يبدو لي أن شعار بن صرير هنا في مقدمة هذا الشوط، هذا الاندفاع والمقدمة والصدارة. نتابع هنا المركز الأول مثل اللي أيضا منطلقة في مقدمة الشوط، بينما هنا نتابع المركز الثاني ونتابع المركز الثاني. الطيارة يا الطيارة، يا سلام يا الطيارة اللي على المركز الثاني لخجيم بن علي بن جابر بن علي العذبي المري. والمركز الثالث نتابع هناك مهابة جاسم بن حمد بن خليفة العطية على المركز الثالث. المركز الرابع أول ندى لصاحبة المركز الرابع هيبة لفرج بن حمد بن علي البريص المري على المركز الثاني. هنا نتابع في هذا أو المركز الرابع في هذه اللحظات هناك نتابعها. بينما المركز الخامس من تصلنا اللي هي رواسي لعلي بن زيد بن علي الشراب المري مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة. نتابع أسماء، نتابع تحدي، نتابع تنافس. يا سلام ولكن مثل في المقدمة، مثل منطلقة. يا سلام، الزناتي في الشوط الماضي قام راس وانتهى راس، ويلا يا مثل نبينا أيضا أداء وتميز وانطلاق أجمل. يا سلام، الله يا مثل منطلقة ومندفعة. هنا نتابعها. بينما المركز الثاني نتابع هنا الوصول من هيبة فرج بن حمد بن علي البريص المري. المركز الثالث أول ندى أيضا لحصانة علي بن عبد الله بن راشد الزعبي. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات شديدة ناصر بن سعود بن حمود الشافي قادم مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هناك فخر لسالم بن محمد بن حمد النابت المري، ولكن بنعود إلى مثل. الله يا سلام يا مثل منطلقة مثل ومندفعة ما شاء الله تبارك الله أداءها وتميزها. يا سلام، طريت لها الزناتي اللي قام راس وانتهى راس، وها هي أيضا تعيد السيناريو. يا سلام يا مثل، يا سلام. والتوقيت يا راعي مثل، التوقيت هناك في مقدمة الشوط مع مثل اللي منطلقة ومندفعة. يا سلام يا مثل، انطلقت بكل ثقة تامة. نتابعها في هذه اللحظات وهي تندفع إلى خط النهاية، إلى الفوز والناموس والتحدي والإصرار هنا مع مثل اللي بالمركز الأول منطلقة هنا وتنفرد انفراد تام مع مثل بالمركز الأول في المقدمة في التحدي. سلام عليك يا راعي مثل، سلام وتحية واحترام بهذا الأداء والتميز. هنا نتابع مثل اللي انفردت قامت راس وانتهت راس. الله يا مثل، سلام عليكم أيضا لمالكها عبد الرحمن بن محمد بن علي الجربوعي. سلام يا بن صرير على هذا الناموس، توقيتها الزمني أيضا هنا مميز. بينما المركز الثاني اللي وصلت هنا اللي هي فخر لسالم بن محمد بن حمد النابت المري. المركز الثالث وصلت حصانة علي بن عبد الله بن راشد الزعبي. المركز الرابع وصلت شديدة لناصر بن سعود بن حمود الشافي. المركز الخامس وصلتنا شواهين سالم بن عايض بن سالم بن خجيم العذبة. أيضا تهانينا والناموس لراعي مثل اللي وصلت إلى خط النهاية معلنة الفوز والناموس. توقيتها الزمني 6 دقائق ثانيتين 54 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لراعي مثل عبد الرحمن بن محمد بن علي الجربوعي، يستاهل الفوز والناموس على هذا التحدي. بينما وصلت على المركز الثاني ومن وصلتنا هناك أيضا وساعة وصولها اللي هي فخر وصلت على المركز الثاني. نتابع ايضا فخر وساعة وصولها 6 دقائق 9 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك فخر سالم بن محمد بن حمد النابت المري. المركز الثالث وصلت هناك اللي هي حصانة، توقيتها 6 دقائق 9 ثواني 61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك حصانة علي بن عبد الله بن راشد الزعبي. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة مع أشواط الأصالة والتراث. انطلاقة الشوط السادس عشر لفئة الحقائق القعدان ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. هنالك جوائز نقدية من المركز الأول حتى المركز العاشر. تمنياتنا لجميع الأخوة بالتوفيق والنجاح والمزيد من التقدم في هذا العالم الساحر. نبدأ بعد المراكز ومع الصدارة مباشرة. أول الأسماء يتواجد عون علي بن حسين بن علي الجربوع المري، هو من يحتل القيادة والريادة بتواجد عون على المركز الأول. نتابع المنافسة مع هذه اللقطات الجميلة. نتابع المركز الثاني القادم منذر لعلي بن حمد بن جابر العاض المري، يتواجد يتقدم في هذه المشاركة المميزة مع المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد مشرف لحمد بن هادي بن حمد البريدي المري مشاركا في هذه المنافسة بتواجد مشرف على المركز الثالث. نتابع المركز الرابع من الجانب الآخر يتواجد طايش لسعيد بن ناصر بن سعيد بن علي الشيبة يشارك في هذا التحدي مع هذه المنافسة، يحتل المركز الرابع. ننتقل مباشرة مع صاحب المركز الخامس يتواجد جلمود لحمد بن مبارك بن محمد الرخيلة نابت المري، يتواجد في هذا التحدي ولكن غير بهذه اللحظات واحتل المركز الخامس. معزز لحمد بن سعيد بن حمد بوسنيده المري يتواجد مع المرتبة الخامسة. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تنطلق وتسيطر على زمام الأمور في هذا التحدي، في هذا الانطلاق المميز مع هذه الشعارات التي تزين أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي، درة الميادين. نتابع المنافسة ونتابع هذه الأصايل وهذه النوعيات الفريدة التي تصل وتشارك في هذا المهرجان الكبير. نتابعها ونستمتع بقدومها وبمنافستها المشرفة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نعود مباشرة مع البداية، نعود مع طايش الذي تسلل وانطلق مباشرة مع القيادة والريادة بتواجد سعيد بن ناصر بن سعيد بن علي الشيبة، يتواجد في عز شبابه، ينطلق مع طايش باحثا عن الناموس، باحثا عن هذا الانتصار المميز. ولكن البريدي غادم مع مشرف حمد بن هادي بن حمد البريدي المري، ولكن العاض عاد إلى الصدارة وعاد إلى المقدمة بتواجد منذر الذي انطلق مباشرة إلى صدارة الشوط بقيادة علي بن حمد بن جابر العاض المري الذي يتابع يراقب هذه المنافسة بتواجد منذر على المركز الأول. المركز الثاني القادم والمشارك في هذه المنافسة يتواجد وينطلق عون المتواجد بقيادة علي بن حسين بن علي الجربوع المري يشارك مع المركز الثاني. المركز الثالث معزز غادم حمد بن سعيد بن حمد بوسنيده المري يشارك مع معزز الذي تسلل من المركز الثالث إلى المركز الثاني وعينه على المقدمة. بينما المركز الرابع مشرف حمد بن هادي بن حمد البريدي المري يشارك في هذه المنافسة. المركز الخامس نتابع لوسيل القادم مع هذا الاسم العريق والمميز بقيادة سالم بن راشد بن زيد آل بحيح المري. يتابع لوسيل على المركز الخامس، مكانه قدام يا راعي لوسيل، ليست المرتبة الخامسة، الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير الذي يفصلنا عن الناموس وعن الانتصار في هذه المشاركة المميزة مع هذه الشعارات الجميلة. ولكن شعار بن جبران مع معزز والسلالة المميزة والمحبوبة لدى بن جبران يتقدم بهذه اللحظات حمد بن سعيد بن حمد بوسنيده المري غائدا لهذه المنافسة متربعا على عرش الصدارة. ولكن البريدي غادم، ما راح يهدى هنا البريدي مع انطلاقة مشرف تسلل مشرف في هذه المنافسة المشرفة. حمد بن هادي بن حمد البريدي المري تحرك بهذه اللحظات، تحرك مع هذا العرض المتميز والأداء الجميل. ولكن نتابع شغب هنا غادم حمد بن محمد بن عبد الهادي بن حمران المري مع اللحظات
اللحظات الأخيرة فجأنا بوصوله وقدومه نحو المقدمة ونحو هذه المنافسة المميزة، ولكن البريدي مع مشرف مع البداية مع المكانة المرموقة والمحبوبة لدى الجميل صدارة هذا الشوط مع مشرف حمد بن هادي بن حمد البريدي المري، ولكن شغب غادم شغب غادم مع حمد بن محمد بن عبد الهادي بن حمران البريدي. اللحظات الأخيرة اللحظات الخطيرة، الناموس حاير بين مشرف وشغب، ولكن البريدي حسمها مع اللحظات الأخيرة. مشرف ينتزع الناموس ويحقق هذا الإنجاز. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الهادي بن حمد البريدي المري على فوز مشرف وتحقيقا للإنجاز. المركز الثاني شغب لحمد بن محمد بن عبد الهادي بن حمران المري. المركز الثالث مزعج لمنصور بن سعيد بن هدوب الوهيبي. المركز الرابع عون لعلي بن حسين بن علي الجربوع المري. المركز الخامس العابر صالح بن طالب بن مسلم بن عقيل. هكذا مشاهدينا مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه. توقيت الزمني ساعه وصول مشرف الى خط النهايه معلن الفوز بالناموس 6 دقائق 3 ثواني 51 جزء من الثانيه. تهاني الناموس لحمد بن هادي بن حمد البريدي المري على فوز مشرف وتحقيقا للانجاز. المركز الثاني شغب 6 دقائق 4 ثواني 75 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لحمد بن محمد بن عبد الهادي بن حمران المري على فوز شغب في المركز الثاني. المركز الثالث جاء في المركز الثالث مزعج بتوقيت زمني وغدره 6 دقائق 8 ثواني 27 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمنصور بن سعيد بن هدوب الوهيبي على فوز مزعج في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. التواصل مستمر مشاهدينا مستمعينا الافاضل مع تحديات اشواط الاصاله والتراث في هذا المهرجان المميز، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نستمتع بثاني ايام هذا المهرجان، بثاني تحديات هذا المهرجان الكبير والكرنفال المتميز. انطلاقه الشوط 17 لفئه الحقائق بكار ينطلق من مسافه 4 كيلومترات. نتابع المنافسة، نتابع التحدي. أول المراكز تتواجد مزون لمحمد بن طالب بن مسلم بن عقيل، يتواجد مع القيادة والريادة حاملة للرقم 1 ومتواجدة في صدارة هذا الشوط. بينما هنا المركز الثاني غائد كتيبة الرعب يتقدم بهذه المشاركة المميزة. منصورة لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني يتقدم مع هذا الشعار المميز الذي له صولات وجولات دائما في هذا العالم الساحر. ولكن شعار بن حفيظ يتدخل بهذه المشاركة القوية، بدأ يتسلل إلى الصدارة مباشرة مع ريماس لسالم بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري. شعار ديمة حاضر ومتواجد بهذه المشاركة المميزة مع الصدارة. المركز الثاني شعار الشهواني. المركز الثالث بن عقيل مع مزون محمد بن طالب بن مسلم بن عقيل. المركز الرابع نتابع القادمة والمتواجدة مع علي لسعيد بن محمد بن شافي بن سالم آل شافي يتقدم مشاركا بتواجد مع علي على المركز الرابع. المركز الخامس القادمة هنا مثايل لمبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، هو من يصل إلى المرتبة الخامسة في هذه المشاركة المميزة بتواجد مثايل. هذه نتيجة للخمس الأسماء التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة، للخمس الأسماء المتواجدة في دائرة المنافسة، في دائرة الصراع، في دائرة النزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. نتابع الشعارات، نتابع هذه الأعداد الهائلة القادمة من مجلس التعاون الخليجي المشاركة في هذا المهرجان المميز، المتواجدة والمحبة والعاشقة لهذا العالم الساحر، لهذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد، رياضة السباقات اللجنة العربية الأصيلة. نعود مباشرة مع البداية، نعود مع شعار بن حفيظ المسيطر المتربع على صدارة هذا الشوط، المحافظ على المركز الأول مع ريماس المنطلقة بقيادة سالم بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري. ولكن مثايل يا مثايل تنطلق مباشرة، تتسلل إلى الصدارة بقيادة مبارك بن محمد بن علي الجربوع المري، مباشرة يصل إلى المركز الأول مع مثايل التي تبحث عن الناموس، التي تبحث عن هذا الإنجاز مع هذا الشعار
بينما المركز الثالث نتابع منصورة من هنا تود الانتصار مع هذا التحدي بقيادة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. مزوم بن عقيل غادمة وحاضرة في هذا التحدي، حاملة الرقم 1 متواجدة في المرتبة الرابعة بقيادة محمد بن طالب بن مسلم بن عقيل. المركز الخامس التزام وصلت مع هذه اللحظات مع 1200 متر الأخيرة والخطيرة. نتابع التزام بقيادة علي بن محمد بن علي بن سعيد الجربوع المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تتواجد في موقع التحدي والمنافسة مع الأمتار الأخيرة، مع لوحة الكيلو متر الأخير والخطير. ولكن بن حفيظ عاد إلى الصدارة، عاد إلى المقدمة. ريماس يا ريماس، سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري يتواجد مع القيادة والريادة بتواجد ريماس المنطلقة مع الصدارة. ولكن التزام غادمة. علي بن محمد بن علي بن سعيد الجربوع المري غادم مع التزام الحاضرة والمتواجدة بهذه المنافسة المميزة. ولكن نتابع الشهواني حاضر ومتواجد في هذا التحدي الكبير بهذه المشاركة المميزة في هذا التحدي الجميل. نتابع السيلي راشد بن محمد بن سعيد الجربوع المري. ولكن بدت الحركة وبدت الأوامر مع الثلاث المراكز الأولى التي تنطلق في موقع واحد بقيادة ريماس وبتواجد التزام وبانطلاقة ياسيل. ثلاثة أسماء مميزة، ثلاثة شعارات كبيرة تتنافس مع الأمتار الأخيرة باحثة عن الناموس وعن الانتصار. بن حفيظ مع البداية الجربوعي على المركز الثاني، المركز الثالث جربوعي آخر يشارك في هذا التحدي. ولكن بن حفيظ سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري مع الأمتار الأخيرة. ريماس يا ريماس، ريماس يا ريماس. جود مورنينج يا بن حفيظ، جود مورنينج على هذا الانتصار. تهاني والناموس لسالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري على فوز ريماس وتحقيقا للإنجاز. المركز الثاني التزام علي بن محمد بن علي بن سعيد الجربوع. المركز الثالث وصلت منصورة لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. المركز الرابع عسير راشد بن محمد بن سعيد الجربوع المري. المركز الخامس هضبة للسيد حمد بن عبد الله الزعبي. هكذا مشاهدي الكرام تابعتم معنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط. فكانت ريماس حاضرة من البداية متوجة مع الأمتار الأخيرة. 6 دقائق ثانية وحيدة 80 جزء من الثانية تهاني والناموس لسالم بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري على فوز ريماس وتحقيقها لهذا الانتصار. المركز الثاني الالتزام 6 دقائق 3 ثواني 55 جزء من الثانية تهاني والناموس لعلي بن محمد بن علي بن سعيد الجربوعي على فوز التزام في المرتبة الثالثة أو المرتبة الثانية عفوا. المركز الثالث منصورة 6 دقائق 4 ثواني 61 جزء من الثانية تهاني وناموس لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني على فوز منصورة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. التواصل المشاهدين الكرام ما زال مستمر مع أشواط الأصالة والتراث. بسم الله الرحمن الرحيم. التواصل مستمر مشاهدينا متابعينا الكرام من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذه الانطلاقات الصباحية المميزة التي تحمل لنا انطلاقات سن الحقائق لهجن أبناء القبائل. نسير مع شوطنا 18 الذي يحمل لنا في طياته الحقائق القعدان والمسافة هي 4 كيلو مترات. مباشرة نسير مع هذه الأعداد الكبيرة المشاركة في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. هذه أيضا الشعارات التي توافدت من دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركة هنا في أرضية ميدان التحدي. مباشرة نسير مع البداية مع المركز الأول وأول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع بداية هذا الشوط. هنا البداية والمركز الأول. مستحيل من يأتينا مع البداية علي بن راشد محمد بن فهد الخاطر من يقدم لنا التحديات المميزة والجميلة مع البداية. بينما المركز الثاني أتابع الوصول والقدوم من الحريثي
سعد بن محمد بن سعيد آل بريس المري، بينما أرى الدخول من الجانب الآخر من قبل شاهين خالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري، بينما أتابع المركز الرابع وصول من شعار بن دلموك يقدم لنا تحديات الهيلعي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، والمركز الخامس وصول وتقدم من داغر علي بن محمد بن علي بن فطيس المري من يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن العودة مع البداية، العودة مع مستحيل الذي هنا يتصدر الجموع مع البداية مع المركز الأول علي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر من يقدم لنا تحدياته الجميلة والرائعة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني التقدم والوصول من شاهين خالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري، والمركز الثالث من ميمنة الميدان الدخول والوصول من قبل الحريثي سعد بن محمد بن سعيد آل بريس المري، والمركز الرابع وصول من شعار بن دلموك يقدم لنا تحديات أبو فري من خلال تواجد الهيلعي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار مرهب محمد بن علي بن حمد بن علي المري من يصل بتحديات الجميلة والرائعة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول مستحيل مع البداية الذي لا يزال هناك مترأس الجموع مع المركز الأول حاضر بتحديات وآمال هذا الشعار لاختطاف نقطة هذا الشوط. يا سلام، ركز يا أبو راشد هناك مع البداية بتحدياتك الجميلة والرائعة من خلال تواجد مستحيل علي بن راشد محمد بن فهد الخاطر مع المركز الأول مع الصدارة، بينما أتابع المركز الثاني شاهين خالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري، والمركز الثالث وصول اسم جديد يصل منجز بخيت بن محمد بن علي البريدي المري يصل بتحدياته الجميلة والرائعة مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار بن دلموك مع الهيلعي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار مرهب محمد بن علي بن حمد بن علي المري من يصل بتحديات الجميلة والرائعة، ولكن وصول وتقدم في هذه اللحظات من الطيار مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري، ولكن هنا الوصول والتقدم من وذنان عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، وايضا وصل في هذه اللحظات اللي واصل بتحدياته ايضا شعار مسعود بن سعيد بن سالم يصل الحريري بتحديات الجميله والرائعه ايضا قادم في هذا المسار المميز والجميل، ولكن العوده مع البدايه، العوده مع مستحيل علي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر مع المركز الاول. اجواء الكيلومتر الاخير، الكيلو الاخير يا مضمرين ويا متابعين، ولكن البدايه مع الخاطر من يقدم لنا مستحيل، بينما أتابع الهيلعي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك قادم مع المركز الثاني وشعار بن هوبش من ميمنة الميدان، وشعار زميلنا الإعلامي مسعود الحريري قادم بتحديات غازي محمد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري، وأيضا وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل الأسد محمد بن منصور بن زايد المنصور الخياري، وأيضا وصول وتقدم في هذه اللحظات وصل وذنان عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، ولكن البداية اللي غير مع الصدارة الله يا الهيلعي، الهيلعي مع الصدارة بن دلموك يقدم لنا الهيلعي مع الصدارة مع المركز الأول. الله الله الله، طار الهيلعي مع الصدارة يقدم لنا هذا العرض المميز مع البداية. سلامي عليك يا أبو فري على هذا الأداء المميز والجميل والرائع. حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري يطير بناموس هذا الشوط، ولكن يرصد الوصول، ووصل في هذا المسار مروح محمد بن عامر بن جعروف بن عامر الحيري يصل بتحديات في أول نداء وظهور لهذا الشعار، ولكن بن دلموك يختطف ناموس هذا الشوط. سلام الهيلعي لسلام، سلام بن دلموك، سلام على هذا الأداء المميز والجميل اللي قدمه الهيلعي. تهانينا والناموس الحمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري على هذا الفوز وهذا الانتصار المركز الثاني. وصل مروح بشعار محمد بن عامر بن يعروف بن عامر الحقري مع المركز الثاني. المركز الثالث، المركز الثالث وصل شاهين لخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري، والمركز الرابع
المركز الرابع وصل الرازي بشعار محمد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد الفيدة المري. والمركز الخامس كان الوصول من ملبي بشعار حمد بن علي بن راشد بن بعهان آل نابت. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر بن دلموك بحضور الكبار وقدم لنا الهيلعي في هذا الشوط ايضا توقيت زمني وقدر 6 دقائق وثانيتين و7 اجزاء من الثانيه. تهانين والناموس الحمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري واخواننا الكرام على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني من فاجانا ايضا مع الامتار الاخيره حضر مروح وتوقيتها زمني 6 دقائق 3 ثواني 33 جزء من الثانيه. تهانين والناموس ايضا لمحمد بن عامر بن يعروف بن عامر الحجري. بينما المركز الثالث وصل مع المركز الثالث مشاهدينا الكرام المركز الثالث شاهين وتوقيت الزمن 6 دقائق 4 ثواني 3 اجزاء من الثانيه. تهانين والناموس الخالد بن سالم بن محمد بن هوبش المري. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي، ميدان التحديات في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. ينطلق على بركة الله الشوط 19 وهو شوط مخصص للابكار الحقائق. نتابع المركز الأول ومقدمة هذا الشوط ومن تحتل المركز الأول. هذه مشاهدينا الأعزاء فرحة للسيد عبد الرحمن بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري يتواجد على أول المراكز، بينما ننتقل مباشرة إلى المركز الثاني لنتابع القادمة والمنطلقة على ثاني المراكز وثاني التحديات القادمة بكل قوة والمنطلقة. مشاهدينا الأعزاء نتابع الشعارات والأسماء عبر قناة الريان الفضائية وعبر الأثير الFM. نتابع هنا مشاهدينا الأعزاء هذا الانطلاق الجميل مع المركز الثاني. المركز الثاني في هذا الانطلاق في الكادر الأسفل. نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الأعزاء من قبل الطويل للسيد أحمد بن عبد الله بن أحمد الخاطر، يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني وحصل دخول في هذه اللحظة من القادمة على ثاني المراكز. هذه مشاهدينا الأعزاء المنطلقة مشاهدينا الكرام تحمل الرقم القادمة معزة البخيت بمحمد بن علي البريدي المري القادم في المركز الثاني. بينما المركز الثالث من الجانب الآخر شعار بن حفيظ يتدخل وينطلق مشاهدي الأعزاء من خلال تواجد هذا الاسم المميز. هذه سيوف لعبد العزيز بن ناصر بن حفيظ المري يتقدم في المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع الفائزة لزيد بن راشد بن زيد بن محسن بن ديلة المري يتواجد في المركز الرابع. بينما المركز الخامس خامس التحديات يصل شعار بن دلموك مع الظبي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، ولكن حصل دخول في هذه اللحظات. نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل ترف للسيد صالح بن حمد القمرة يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى، وهناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز الأولى وعودة مشاهدينا الأعزاء إلى الصدارة، عودة إلى المعركة المميزة ما بين هذه الأسماء الكبيرة. نتابع الصدارة مشاهدينا الكرام، تنطلق مشاهدينا الأعزاء تتواجد في هذه اللحظات. نتابع هذه مشاهدينا الأعزاء معزة بخيت بمحمد بن علي البريدي المري، والقادمة مع ثاني المراكز تتقدم سيوف عبد العزيز بن ناصر بن حفيظ المري على مستوى المركز الثاني. المركز الثالث ثالث التحديات نتابع المركز الأول من تتواجد وتنطلق بأول المراكز أول التحديات. نتابع الصدارة والمقدمة مشاهدينا الأعزاء شعار بن حباب يتواجد مع البداية. بينما المركز الرابع القادمة الفائزة لزيد بن راشد بن زيد بن محسن بن ديلة المري. بينما المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات وانطلقت في مشاهدينا الكرام ايل للسيد سالم بن حمد بن محمد بن بخيت بن هديب المري يقدم ايل على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مع الكيلو المتري الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام يا سلام يا هذه الأسماء. ولكن نعود إلى البداية، نعود إلى ركب الصدارة لنتابع التحدي، لنتابع الانطلاق، نتابع المركز الأول. تنطلق مشاهدينا الكرام
تنطلق في هذا التحدي وتتواجد مشاهدي الأعزاء. انطلقت إيل للسيد سالم بن حمد بن محمد بن بخيت بن هديب المري، بينما المركز الثاني تصل في هذه اللحظات الفائزة لزيد بن راشد بن زيد بن محسن بن ديلة المري. ومن الجانب الآخر معزة بخيت بن محمد بن علي البريد المري. والقادمة في هذه اللحظات سيوف عبد العزيز بن ناصر بن حفيظ المري. وهنا أيضا وصول خطير من قبل الظبي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. والقادم أحلى، القادمة الفائزة خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. ونتابع شعار الشهواني مع نشبة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. ولكن البداية الله يا المقدمة، الله يا هذا التحدي. انطلقت معزة إلى نحو الناموس، طارت إلى نحو الناموس هذه معزة بخيت بن محمد بن علي البريد المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز وعلى هذا الحضور المميز مع معزة في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس. هذه معزة تهانينا لبخيت بن محمد بن علي البريد المري على فوز معزة بالمركز الأول. المركز الثاني الظبي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الكرام نشبة لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني المركز الثالث. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من قبل سيوف لعبد العزيز بن ناصر بن حفيظ. بينما المركز الخامس حلت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل الفائز لخميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. اذا متابعينا الكرام هذه المراكز الخمسه الاولى تهانينا والناموس مره اخرى لمالك معزه بخيت بن محمد بن علي البريد المري من فاز بناموس هذا الشوط بتوقيت وقدره 6 دقائق 3 ثواني 50 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني حلت فيها الظبي بشعار بن دلموك حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. والتوقيت الزمني ساعة وصول الظبي إلى خط النهاية 6 دقائق 6 ثواني 28 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث وصل فيه شعار الشهواني من خلال نشبة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. والتوقيت الزمني 6 دقائق 6 ثواني و38 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعينا الكرام، انطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا 20 من مجموع أشواطنا في هذه الفترة
الصباحية لنتابع مع حضراتكم جديد الإثارة والتحدي على مدى هذه الأشواط الصباحية التي نتابعها من خلال هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة لتحديات ومنافسات مهرجان المؤسس طيب الله ثرى. نتابع هذا الشوط الذي يحمل لنا تحديات ومنافسات الإبكار مع سن الحقائق، وهنا الأربعة كيلومترات الحاضر. نتمنى التوفيق لكافة الأسماء وكافة الشعارات المنطلقة، بداية مع المركز الأول مع الصدارة والبداية هذه مغيضة في مقدمة هذا الشوط بشعار مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الذي يتقدم مع مغيضة على المركز الأول. وفي صدارة هذا الشوط تلتها في المركز الثاني أو تابع الاسم القادم في هذا المسار الجميل. هذه احتلال من وصلت في المركز الثاني بشعار مبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري قادمة من السلطنة محتله المركز الثاني، ولكن سرعان ما ينخطف من قبل تحديات غزالة التي بدأت تتقدم في هذه اللحظات لعلي بن عبد الله بن سيف آل سفران المري الذي يقدم غزالة. غيرت مباشرة إلى ثاني المراكز، ناخذ المركز الرابع. في المركز الرابع هذه صدى قادمة بشعار جابر بن محمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي يقدم لنا تحديات على مستوى المركز الرابع. وفي خامس المراكز أو تابع الاسم القادم ونتابع في هذه اللحظات اللي تحمل الرقم 43. بتصل معلوماتها إن شاء الله بعد قليل. هكذا مشاهدينا الأعزاء الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط، ولكن هناك سهيل جارف خلف دائرة الندى. نتابع هذه الأعداد الكبيرة وهذه الأسماء المشاركة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه، هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. ما شاء الله في منافسات وأجواء رياضية ولا أجمل على أرضية الميدان هنا مع شعارات أبناء القبائل. هذه مشاهدينا الأعزاء التحديات المميزة في عالم الأصايل وتحديات سباقات الهجن. هنا أبناء دول مجلس التعاون الحاضرين والمشاركين على أرضية ميدان التحدي. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى شعار الشهواني الذي يتقدم هناك مع الصدارة، ينطلق مع مغيضة في مقدمة التحدي الأول مندفعا بهذا التواجد الجميل مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني الذي يقدم مغيضة في تحديات البداية. بينما على المركز الثاني التواجد والانطلاق من غزالة. على ثاني المراكز علي بن عبد الله بن سيف آل سفران يتقدم في المركز الثاني من خلال تواجد غزالة في ثاني المراكز. المركز الثالث شعار البريدي حاضر مع صدى في المركز الثالث. جابر بن محمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي في المركز الثالث مع تحديات هذا الشوط. وفي في المركز الرابع أو تابع الاسم القادم مشاهدينا الأعزاء على رابع المراكز لجابر بن فهد بن مشعاب الذي يتقدم مع شعاره على المركز الرابع. وفي المركز الخامس تابع الوصول من عون تصل بشعار زايد بن غانم بن منصور آل منصور الخيارين قادم في هذه اللحظات بتحدياته مع عون. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، الجميع بدأ هنا بالتدافع نحو تحديات المسار. ولكن وين مغيضة؟ وين؟ الله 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 على الأداء الجميل في تحديات البداية. إذا مغيضة في مقدمة الشوط غادرت الأسماء مشاهدينا الأعزاء وأعلنت التحدي مبكرا منذ انطلاقة هذا الشوط مع الكيلومتر الأخير. موقع مغيضة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف هذا الأداء المميز، شوف هذا الشكل الجميل مع مغيضة في مقدمة الشوط. الاندفاع الكبير مع الخمة مع شعار الشهواني الذي يقدم تحديات البداية. يقدم مغيضة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني ينطلق مع المركز الأول في هذا العرض الاستثنائي المميز في مقدمة الشوط. على المركز الثاني غزالة، وفي المركز الثالث تابع التواجد والانطلاق من خيرة. وفي رابع المراكز تصل وتتقدم صحوة، ولكن نتابع المقدمة مغيضة في مقدمة الشوط وعصاها في الابطان. يعني الدفع ذاتي والأداء تلقائي. الشهواني يبغي السلامات إلى أيضا
تحديات ومسار هذا الشوط. أهاليهم الأعظام حاضرين بقوة مع مغيضة في مقدمة الشوط، لكن الخطر قادم في تحديات المركز الثاني من صحوة. صحوة قادمة بنجومية كبيرة. علي بن عبد الله بن علي العطية الذي يتقدم في المركز الثاني مع تحديات صحوة، ولكن مغيضة في مقدمة الشوط. الأسماء واصلة، التحديات الأخيرة ومن الرابح في هذا الشوط، لكن صحوة تصحو هنا مع اللحظات الأخيرة. الله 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 الله، لكن شوف الوصول من تحديات الغزيل. سلام يا الغزيل، رقص الظبا وأداء الغزلان هنا مع اللحظات الأخيرة. نجومية ولا أروع مع الغزيل. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري فاجأتنا في اللحظات الأخيرة لتكون نجمة لهذا الشوط. تهانينا. والناموس المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز مشاهدينا الأعزاء اللي هي أعجوبة لراشد بن صالح بن حمد آل تعبة. المركز الثالث من وصلت صحوة لعلي بن عبد الله بن علي العطية. المركز الرابع كان الوصول من مغيضة مسفر بن برك مسفر شهوان. المركز الخامس كان من نصيب خيرة لعلي بن حسين بن علي الجربوعي. إذا مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام، ما شاء الله الغزية التي حظت على ناموس هذا الشوط مع اللحظات الأخيرة. ناخذ توقيتها الزمني، قطعت 4 كيلومتر في 6 دقائق 3 ثواني 19 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الأعزاء لراعي الغزيل عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة الكواري. المركز الثاني من وصلت في ثاني المراكز أعجوبة، توقيتها الزمني هو 6 دقائق 5 ثواني 96 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لراشد بن صالح بن حمد آل الدعبة على فوز أعجوبة بالمركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول من صحوة، توقيتها الزمني هو 6 دقائق 5 ثواني 96 جزء من الثانية. تهانينا لعلي بن عبد الله بن علي العطية على فوز صحوة بالمركز الثالث. مشاهدينا الاعزاء متابعينا الكرام، نحييكم من جديد ولا زلنا مستمرين وواصفين ما يدور من منافسات وتحديات كبيرة على أرضية هذا الميدان. شوط ينتهي وآخر تعلن انطلاقته على بركة الله. انطلق شوطنا 21 وهو الشوط ما قبل شوط الختام، يحمل لنا جديد التحدي والمنافسة في مهرجان المؤسس طيب الله ثراه على أرضية ميدان تحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن في منافسات وتحديات هنا مع شعارات أبناء القبائل. شوطنا 21 يحمل لنا منافسات الابكار. نتابع مع حضراتكم هذه الانطلاقه بما تحمل من اثاره وتحدي كبير. الحذر في مقدمه الشوط، اول الاسماء المدشنه لعالم الاذاعه لسنيد بن سالم بن سنيد الدعيه الذي يقدم الحذر على المركز الاول، ولكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل تقدم ملبيه اللي غيرت مباشره الى مقدمه الشوط. محمد بن علي بن حمد المري الذي بدا يغير مباشره مع تقدم ملبيه اللي بدلت الى مقدمه الشوط، بينما من تراجعت على المركز الثاني الحذره العايده ملكيته لسنيد بن سالم بن سنيد الدعيه في المركز الثاني. وفي ثالث المراكز هقوه تتقدم في المركز الثالث محمد بن علي بن حمد بن هوبش المري الذي يقدم شعاره بتواجد هقوه في المركز الثالث. وفي رابع المركز الرابع الظبي حاضر في رابع المراكز لعلي بن حمد بن بخيت بن قريع المري يتقدم في مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز يتابع الاندفاع والتواجد ايضا في هذه اللحظات على ما يبدو من شعار البريدي القادم مع البصره على المركز الرابع. والخامس في هذه اللحظات صالح بن سعيد بن علي آل سفران يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط. وفي أول ندى نتابعها من خلال هذه الانطلاقة الجميلة مع شوطنا ما قبل شوط الختام وفي منافسات هذه الفترة الصباحية على أرضية ميدان التحدي. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى ملبية في الصدارة، إلى ملبية في مقدمة الشوط من تقود هذه الأسماء حتى هذه اللحظات مع هذه الانفراد مع هذا الأداء المميز في قمة هذا الشوط. العايدة ملكية محمد بن علي بن حمد المري الذي يقدم شعار
شعاره مع ملبيه في مقدمة الشوط، بينما شعار بن سفران قادم بقوة مع البصرة في المركز الثاني لصالح بن سعيد بن علي بن سفران، يتقدم في المركز الثاني. وفي ثالث المراكز الاسم الواصل هقوة بدأت تزيد من سرعتها في هذه اللحظات. محمد بن علي بن حمد بن هوبش قادم في المركز الثالث. وفي رابع المراكز شوف الجنة القادمة في هذه اللحظات لباهج بن عبد الله بن زيد آل نديله المري، قادم إلى المركز الرابع في هذه اللحظات. وفي خامس المراكز الظبي تتواجد في المركز الخامس بشعار علي بن حمد بن بخيت المري، ينطلق هناك في مستوى المركز الخامس والاسماء قادمه، الشعارات واصله، اجواء الكيلومتر الاخير يا مضمرين، يعني التنبيه الاخير لمن اراد ناموس هذا الشوط، يتقدم هناك الى تحديات البدايه. الله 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 الله، اذا مقدمه الشوط لا زال التحدي والاثاره مع انطلاقه وتحديات ملبيه في مقدمه الشوط، ملبية مع الصدارة مع الناموس والانتصار. محمد بن علي بن حمد المري منطلقا بالمركز الأول، بن سفران قادم بقوة مع تحديات البصرة على المركز الثاني. ولكن الله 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 يا بن هوبش، وإيش هذا الإبداع الصباحي، شوف أقوى ما شاء الله تبارك الرحمن، الله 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 تبارك الرحمن على هذا العرض الكبير. محمد بن علي بن حمد بن هوبش المري الذي بدأ يطلق العنان لهقوة مع اللحظات الأخيرة مع هذا العرض الكبير، تبارك الرحمن مع هذه الانطلاقة مع الأجواء النهائية. شوف هقوة اللي حضرت بقوة في هذا الشوط، تبغى الناموس والانتصار لصالح هذا الشعار. محمد بن علي بن حمد بن هوبش المري، تهانينا من هذه اللحظات والناموس لبن هوبش هنا مع هقوة مع اللحظات الأخيرة. هقوة مشاهدينا الأعزاء انطلقت مع الناموس، انطلقت مع الانتصار، انطلقت مع هذا التحدي الكبير. سلام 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 هقوة، سلام لحظة الوصول إلى خط النهاية. تهانينا لمحمد بن علي بن حمد بن هوبش المري على فوز هقوة بالمركز الأول. ثاني المراكز كان من نصيب ملبية لمحمد بن علي بن حمد المري. المركز الثالث كان الوصول من البصرة لصالح بن سعيد بن علي بن سفران. المركز الرابع من وصلتنا العنود لناصر بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. وفي خامس المراكز كان الوصول من الظبي لعلي بن حمد بن بخيت المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء. نعود الى التوقيت الزمني لحظة وصول هقوة الى خط النهاية محقق الفوز والانتصار، قاطع ال4 كيلومتر في 5 دقائق 59 ثانية 83 جزءا من الثاني. تهانينا لمحمد بن علي بن حمد بن هوبش المري على فوز هقوة بالمركز الأول في تحديات ومنافسات شوطنا 21. بينما ثاني المراكز كان الوصول من ملبية في 6 دقائق ثانيتين 73 جزء من الثاني. تهانينا لمحمد بن علي بن حمد المري على فوز ملبية بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز فوصلت البصرة، وتوقيت البصرة هو 6 دقائق 4 ثواني 51 جزءا من الثاني. تهانينا والناموس لصالح بن سعيد بن علي آل سفران على فوز البصرة بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل. شوط الختام ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعاية حامل لنا في طياته الحقائق الابكار، وهو شوطنا الثاني والعشرون من مجموعة هذه الأشواط الصباحية المميزة. شوط يحمل لنا أعداد كبيرة في هذا الانطلاق المميز، ويحمل لنا شعارات متميزة حاضرة في مسار وتحديات هذا الشوط. مباشرة نسير مع هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة بين حنايا هذا الميدان، مباشرة مع صدارة الشوط مع المركز الأول وبداية هذا الانطلاق المميز والجميل. البداية هناك تأتينا مع معزة سالم بن حمد بن علي بن هران المري
من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة والرائعة، بينما أتابع المركز الثاني من الجانب الآخر اللي واصل ريمة شبيب بن محمد بن عمير الرمزاني النعيمي مع المركز الثاني الذي غيرت بدورها نحو المركز الأول. المركز الثالث شعار الشهواني يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد العنود مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني، بينما أتابع شعار بن هوبش من يقدم لنا تحدياته الجميلة والرائعة من خلال تواجد شقا علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. والمركز الخامس وصول وتقدم من فوارس حمد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية والمركز الأول مع عزة سالم بن حمد بن علي بن هران المري من يقدم لنا تحديات الجميلة والرائعة، ولكن النعيمي من ميمنة الميدان يقدم لنا تحديات الجميلة من خلال تواجد أيضا هذا الشعار المميز والجميل. مع البداية مع المركز الأول هنا مع تواجد مشاهدينا الكرام ريمة شبيب بن محمد بن عمير الرمزاني النعيمي، بينما أتابع المركز الثاني شقا علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. والمركز الثالث العنود بشعار مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. والمركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل فوارس حمد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. والمركز الخامس تتراجع هنا مع عزة سالم بن حمد بن علي بن هران المري مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، هذه الأسماء الحاضرة والمنطلقة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن الصدارة والمركز الأول والبداية مع ريمة شبيب بن محمد بن عمير الرمزاني النعيمي مع صدارة هذا الشوط. مع المركز الأول والبداية بن جبران في المتابعة من يتابع لنا ريمة مع البداية والمركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني في هذا المسار المميز العنود مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني مع المركز الثاني. والمركز الثالث يتقدم شعار بن هوبش من خلال تواجد شقا علي بن محمد بن علي بن هوبش المري يبحث عن النقطة الثانية في هذا الصباح، بينما المركز الثالث أتابع شعار بن حباب يقدم لنا فوارس حمد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل غزالة صالح بن سعيد بن علي آل سفران يصل بتحدياته الجميلة والرائعة في هذا الانطلاق المميز والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل، ولكن الصدارة لا تزال مع ريمة مع البداية شبيب بن محمد بن عمير الرمزاني النعيمي من يقدم لنا تحديات الجميلة والرائعة مع المركز الأول، بينما المركز الثاني العنود مع المركز الثاني مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. والمركز الثالث شعار بن سفران يقدم لنا تحدياته الجميلة والرائعة من خلال تواجد غزالة صالح بن سعيد بن علي آل سفران. والمركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل فوارس حمد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. والمركز الرابع أو الخامس من ميمنة الميدان شعار بن هوبش يقدم لنا شقا علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. ولكن الله يا سلام، الله الله الله، ريمة مع البداية وبوابة الكيلومتر الأخير، الكيل الخطير يا مضمرين. ولكن ريمة مع البداية في هذا المسار بشعار الشهواني، ولا العنود هنا مشاهدينا الكرام بشعار الشهواني. وبن هوبش يقدم لنا شقا بتحديات الجميلة والرائعة. والمركز الثالث تتقدم ريمة بشعار النعيمي. والمركز الرابع بن حباب من خلال تواجد أيضا فوارس حمد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. ولكن العنود مع البداية مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. ولكن دير بالك من بن هوبش حاضر مع شقا بتحديات علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. الله يا سلام، ولكن عصاها من ابطال العنود، ولكن صدرت الأوامر بهذه اللحظات. تابع هذا العرض المميز والجميل، الأمتار الأخيرة، الأمتار المجنونة، حرك اللي تبى الناموس. شقا ولا العنود والأمتار الأخيرة، وأيضا ريمة مع المركز الثالث. ولكن شقا مع البداية، شقا مع المركز الأول علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. ولكن العنود الله يا الشهواني، مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني يقدم لنا العنود بتحديات
تحدياته المميزة والجميلة في هذا المسار. طارت العنود، طارت بالسلامات إلى أهالي أم العظام. سلام أم العظام، سلام الشهواني، سلام على هذا الأداء المميز والجميل. مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني، والتهاني لمبارك بن مسفر الشهواني على هذا الأداء المميز والجميل. وسعدت صباحا يا أهالي أم العظام على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت شقا علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. والمركز الثالث، المركز الثالث كان الوصول من ريمة شبيب محمد بن عمير رمزان النعيم. المركز الرابع، المركز الرابع وصلت وداع سالم بن صالح بن حنظله الله بن فهيدي. والمركز الخامس، المركز الخامس وصلت فوارس محمد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا العنود التي حضرت بحضور الكبار لتهدي اهالي ام العظام هذا الناموس الصباحي المميز في ختام هذه الاشواط الصباحيه المميزه. 5 دقائق 57 ثانيه 57 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك العنود مشاهدينا متابعينا الكرام مسفر بن مبارك ومسفر الشهواني على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني حضرت ايضا الشقا وتوقيتها الزمن 6 دقائق بدون ثواني 29 جزء من الثاني. تهاني والناموس علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. بينما المركز الثالث حضرت ريمة وتوقيتها الزمن 6 دقائق بدون ثواني 65 جزء من الثانية. تهانينا والناموس الشبيب بن محمد بن عمير الرمزاني النعيمي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل وصلنا لختام هذه الفترة الصباحية المميزة. نذكر من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح. حضرت العزوم وحضر شعار سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة المري، وهي صاحبة الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح، وهي أيضا صاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم. 5 دقائق 53 ثانية 93 جزء من الثاني. تهانينا والناموس سعد بن حمد بن فهيد آل فهيدة المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما حضر مع الشوط الاول الرئيسي للقعدان الحقائق قلمود بشعار علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري ليكون بطلا في اول الاشواط الرئيسيه للقعدان الحقائق في صباح هذا اليوم. اذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس جميع الفائزين في هذا الصباح وحظا اوفر لمن لم يحالفهم الحظ. اذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام على امل اللقاء بكم في الفتره المسائيه مع الجوائز العينيه القيمه وايضا الرموز الفضيه، فكونوا على الموعد. الى ذلك الحين نترككم بحفظ من الله تعالى ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.